أهلا بكم. يحدث أن تقرأ أشياء تشبهك كثيرا، يحدث هذا، وأن تكون الكلمات بمثابة ذاكرة تخالط ذاكرتك وتذوب معها. يأتي الماضي وكأنه واقع يمر أمامك من جديد. وجه مدينتي، زمنها ولغتها والمفردات التي تتعدد. معنا في هذه الحلقة الأستاذ محمد عبد علي. بداية أستاذ محمد، نحب أن نعرف ونتعرف أكثر لماذا كل هذا الاهتمام بهذه المدينة؟ لماذا كل هذه الأطماع التي تحيط بهذه المدينة منذ الأزل؟ يعني لو نظرنا للماضي القديم هذا لقى ذكرها في سفر حزقيال في عام 336 في القرن السادس قبل الميلاد، وأشار جاء في هذا السفر أن عدن مدينة حصينة ومدينة تجارية وشهيرة قبل الميلاد. قبل الميلاد. هذا ما أشار إليه هيثم بوتين في كتابه عدن ذكرها، وما أشار إليها بعض الكتاب في كتابات أخرى مؤكدين هذا القول. يعني موقع عدن الاستراتيجي في البحر الأحمر أعطاها أهمية كبيرة جدا. يعني لو يعني ما بعد ذلك ممكن نقول إنه كان هناك أطماع عديدة جدا للاستفادة من هذا الموقع، كان استفادة عسكرية أو استفادة تجارية. فالدكتور السيد سالم ذكر في كتابه جزر البحر الأحمر وأستاذ الرومان واليونان كانوا يتقاتلوا على هذه المنطقة. هذا قبل الميلاد. طبعا قبل الميلاد. أستاذ محمد، قبل أن نخوض في تفاصيل تحول عدن من معسكر إلى مستعمرة، دعنا نخوض في تفاصيل الحياة الشخصية. أنت مواليد 1938، حدثنا عن تفاصيل المرحلة الابتدائية والدراسة في المرحلة الابتدائية في هذه المدرسة. في ذاك الوقت الانتساب للمدارس يعني يكون عمر الشخص الطالب 7 سنوات. 7 سنوات. مشان محدودية الطلبة. يعني في الصف الواحد ما كانش فيه عدد كبير. كان يعني بعد الوقت أكملت 7 سنين التحقت في البداية 4 صفوف دراسة، مرحلة أولى، صف أول، ثاني، ثالث إلى رابع. هذه الابتدائية. وطبعا بعد أن تكمل الرابع ابتدائي ندخل في امتحان مشان ننتقل إلى المدرسة المتوسطة. وانتقلنا بعدين إلى المدرسة المتوسطة 49 50 أو ما أذكرش بالضبط. يعني المرحلة المتوسطة كانت 3 سنوات. دراسة فيها 3 سنوات وموقعين مدرسة تصفي. كانت متوسطة في البداية وثانوية. جزء منه أنت عن تدخل مدخل المتوسطة، والجزء اللي ما بعد اللي بناه ذاك الحجري لا كانت ثانوية. ولأنه كان ما فيش حيز ذاك عملوا لنا صفين خشبي على السور اللي
المواجهة المدرسة. المدرسة داخل المدرسة الصف أول وثاني متوسطة. طبعا أولها متوسطة من كل المدارس، كريتر معلات هواي الشيخ عثمان كله. 54 كان يجري الامتحان، دخلنا الامتحان وانتقلت إلى كلية عدن. مهم. واستمرت في الدراسة في كلية عدن إلى 58. عام 58 تخرجت من كلية خارج عدن. الكلية. أول وظيفة تقلدتها كانت في أول وظيفة في الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش. مش في ذاك الوقت تسمى إدارة فحص الحسابات. إدارة فحص الحسابات. التسمية هذه الجهاز قاعد فيما بعد. مهم. هذا استخدام. كان في 1 سبتمبر 58. 1 سبتمبر 58 التحقت أنت التحقت بإدارة فحص بإدارة الحسابات. الحسابات، طبعا بعد مقابلة امتحان في مكتب السكرتارية. طب الآن دعنا يعني نتحدث وبالتفصيل عن الكيفية التي تحولت فيها إدارة المستعمرة من مومباي إلى الإدارة مباشرة عن طريق بريطانيا. الأسباب والدوافع التي جعلت من عدن تستقل عن حكومة مومباي وتكون لها إدارة مستقلة. جرت محاولات ما قبل تحويل عدن إلى مستعمرة في الفترة السابقة أن تنتقل عدن من السلطة الإشراف البريطاني الهندي إلى الإشراف المملكة المتحدة البريطانية بس. وحصل خلافات، وفي الأخير وصلوا يعني بعد دراسة قررت الاستراتيجية العسكرية البريطانية والإدارة المستعمرة السياسية ونقاش طويل توصل إلى أنه لابد أن عدن تبقى راح تنتقل من الإدارة الهندية وتنقل مباشرة تحت وزارة المستعمرات في عدن، لأن الظروف السياسية في ذلك العالم بدأت تتغير. بدأت وعدن قاعدة عسكرية، وصلت إنها تحولت إلى قاعدة عسكرية فيها قاعدة بحرية، قاعدة طيران، قوات عسكرية كبيرة متنوعة، ومركز تجاري أيضا. بقى مركز تجاري وقاعدة عسكرية مهمة ومركز وعرضة لأي شيء. بالثلاثينات أو 37 في أوروبا كانت تعيش مخاض. مخاض ايش؟ مخاض الثورة الانتفاضة الألمانية النازية، والناس قد يكونوا سبقوا الأحداث تخطيطهم أنه لابد ينتقل عدن إلى تحت إشراف تحت مباشرة تحت السلطة البريطانية. الشيء اللي الأمر هذا أزعج القالة الهندية في عدن. ليش؟ لأنها كانت تمتع بصلاحيات كثيرة، حكومة إنها موجودة ضغط الهند، بينما العرب كانوا ما يملكوش بأي شيء. طيب حصل القالة الهندية اعتبرت هذا خطر يهدد المصالح التجارية، بالتالي بدأت تضغط وتعارض على هذا القرار. لا، اللي عملت تعيش القالة الهندية على اجتماع دعا كل التجار وقال انه هذا خطر ولازم على تبقى إدارة هندية، وانه ما تدفع علينا ضرائب، وانما تكون في مصرفيات فلتتحمله الحكومة مش تدفع على الضباط وما تفرض علينا ضرائب. تخويف يعني بشكل ده، وهو كله تخويف. العرب ما كان سوى اي تجمع، لكن تجمع العرب الشخصيات العربية الموجودة في عدن ورفعوا رسالة مؤيدين انتقال عدن من الهند الى مستعمرة بريطانيا، لانه مش معهم صلاحية يستبعدوا من السيطرة الهندية. قام تاني وطالبوا في نفس الوقت قال له كمان يجب ان تنظر بريطانيا لمصالح العرب في عدن والعدنيين اللي في عدن، وان يكونوا مشاركين في الهيئات البريطانية الإدارية. كانوا يعني لأنهم مجتمع يقتلون الغالبية من السكان في الأصل. المهم نفذوا القرار، الإنجليز نفذوا القرار ب 1 أبريل 37. يعني شكل تنفيذ هذا القرار كان على أي أساس؟ يعني لو تحدثنا عن أشكال هذا التحول كيف كانت؟ الجانب الإداري أصبح تحت إشراف ضباط الإنجليز، وضباط الإنجليز غالبيتهم كانوا في الدوائر يعني من وزارة المستعمرات البريطانية، ما يخش من الهند. انتهت. بدأ تنظيم إداري جديد، يعني بدأت في 37 بدأت تظهر موازنة مستقلة تعد للدوائر الحكومية اللي كانت متواجدة آنذاك بعددها. بدأت تظهر تنظيم مالي، بعد خطوة ثانية خزانة عامة، يعني تعتبر الحكومة كل إيراد الدولة هي إيرادات تابعة للحكومة اللي تأتي من كل المصالح الحكومية، ويجب أن تحتفظ في صندوق، وهذا الصندوق هو خزانة العامة.
فكان الخزانة العامة هي الصندوق اللي تحولت هذه الخزانة العامة، مهم. تولت الإدارة المحاسبية كلها. لم يكن الميناء هو المورد الوحيد لا لا، لأن في دوائر أخرى. مهم. ميناء عدن ما كانش المورد الوحيد، ما كانش يساهم حتى كثير في الميزان الحكومي. مهم. ما زال الحكومة أصلا أغلب كانت تأتي موارد مختلفة، مهم. زي إدارة جمارك ولا كان بالحد الأدنى، إدارة ضرائب ولا كانت بالحد الأدنى، إدارات أخرى يعني مختلفة حسب طبيعة الإدارة. مهم. ولكن ما كانت تغطي الموازنة كلها، مهم. لأن الحكومة الموازنة كانت تدعمها بشكل آخر. بس في ذاك الوقت في البداية كانت الموازنة وإيراداتها تغطي حالة الحكومة. الموازنة الحكومية كيف كانت تعد؟ يعني أنا بقول لك مراحل كيف بدأ التنظيم المالي والتنظيم بالضبط. المحاسبي. الموازنة قبل أن نتطرق إلى التنظيم الإداري والمحاسبي، هل فرق هذا التغير اللي حصل في التحويل من المستعمرة الهندية إلى الإدارة المركزية في بريطانيا، هل فرق مع سكان المدينة؟ وهل فعلا بدأ يعني السكان العرب يشعروا بفرق في التغير؟ طبعا حصل فرق، لأنه إدارات مستقلة وتوظيفات تتم مباشرة ونظام ما وإدارة. كانش في تمييز؟ لا ما كان في بس يعني على المؤهل الدراسي. مهم. أنا بتكلم كان التعليم هو الفارق والفصل يعني. بقول لهم كيف التوظيف كيف كان يتم. مهم. الجانب هذا الموازنات كان في داخل السكرتارية هذه سكرتير مالي مسؤول عن إعداد الموازنة الدوائر الحكومية اللي موجودة. كان إدارة المكتب الوالي، إدارة الحسابات، القضاء، الأشغال العامة، يعني مجموعة إدارة حسب الطلبات طبيعة المرحلة والنشاط الإداري. تتغير الموازنات من فترة لآخر مهم. حسب الدوائر. مطلوب كان يطلب من كل مدير إدارة، طبعا كل مدير إدارات ضباط إنجليزي مهم. معين، أن يعين ميزانية للسنة القادمة أو الميزانية قبل 6 شهور من بداية السنة المالية. مهم. السنة المالية أصبحت تبدأ من متى؟ من 1 أبريل إلى 31 مارس. من يوم فصل عدن من الإدارة ده تبدأ من 1 أبريل إلى 31 مارس. يعني اختاروا ابريل هو بدايه السنه كانه. هذه الموازنة المالية مهم. للحكومة العمل فيها لما الاستقلال. مهم. وهذه تناقش هذه الموارد كلها، كل إدارة الموازنة تقدمها للسكرتارة ويناقشها بعد يناقشها مع مدير الإدارة متطلباته ومحتاجاته، كان يعتمد لهم من المبالغ ما يعتمدوش من المبالغ. شفت؟ لأن كل إدارة مخصصة مبلغ معين في الموازنة، مهم. ما تتقيد في السلبي. عندما يتم ذلك تتم المصادقة النهائية على الميزانية من قبل السلطة والوالي. مهم. لما يصادق الوالي على الميزانية خلاص بشكل نهائي، ولتنفيذه يعطي أمر للمحاسب العام للتنفيذ. من اللي ينفذه؟ المحاسب العام. مهم. مش وزارة المالية من قام وده من قام، لا، محاسب العام. مهم. وزارة المالية توفر الاعتمادات، مهم. والمحاسب العام هو يراقب تحصيل الإيرادات ويراقب الصرفيات، كانت مشتريات، كانت أشياء أخرى أو غيرها، أو الرواتب تقدم للمحاسب العام، الخزانة العامة. مهم. في الخزانة العامة كانت تحتوي على عدة أقسام: تراجع وتصادق، يعني ما يتبقى الصرف إلا بعد ما تكون مراقبة مسبقة من قبل الخزانة العامة. وإن هذه المبالغ اللي بتصير معتمدة في داخل الموازنة العامة بتخرج عنه. شوف، وإن تمت وفق شروط صحيحة. هذا الأساس النقدي كان أساس جيد جدا، لأنه كان في رقابة مسبقة. مهم. ما يتم الصرف إلا إذا صادق على المحاسب العام. في دي الحالة أنت تحمي أي سوء استغلال للمال العام، أي فساد، أي ضرر. ليش؟ لأنه في إطار الميزانية المحددة. أنت تصرف حاجة مش محددة لك الميزانية يرفض نهائيا. تقصد المرافق في حال صرفت. أيوه، ما عندنا صرفت. مهم. فهذه كان يسموها هذه الرقابه المسبقه. مسبقة على الصرف. مهم. طب ايش علاقه المحاسب العام بالجهاز المركزي للرقابه والتفتيش؟ كيف يمكن ان نربط بين الجهاز المركزي رقابة مستقلة، وتعرف بالعرف المحاسبي الرقابة اللاحقة. طبعا الخزانة العامة تعتمد بكل هاي مستند الصرف عندها، في تعدها شهريا لكل شهر لوحده، فواتيرها وكلها موجودة تعرض على المن العرض على إدارة فحص الحسابات. مهم. إدارة فحص الحسابات يعني هذه اللي يسموها مراقبة لاحقة. طبعا يعني تراجع. إدارة فحص الحسابات أنشئت متى؟ برضو كما عرفنا بالضبط ب 37، وخضعت للإشراف
رقابة الحسابات لوزارة المستعمرات ما وراء البحار في بريطانيا. المدير يعين من هناك. لتنظيم هذا العمل المحاسبي في عدن، أصدرت الحكومة البريطانية لوائح منظمة للعمل. في لوائح سمت كولونيال ريجوليشن، لوائح المستعمرة. فهذه اللوائح تضمن ايش مهام المحاسب العام، ايش مهام مدير محاسب الحسابات، ايش مهام إدارة أخرى وغيره وغيره. بعدها صدرت لائحة سموها اللائحة العامة، جنرال اوردر عام. هذه اللائحة تضم شروط الترقيات، الإجازات، العلاوات السنوية، التطبيب، حفظ السجلات، عدة مواضيع. ولائحة يسموها اللائحة المالية. هذه المالية تحدد الأسس اللي عليها تعاد الميزانية، كيف يعدوا الميزانية وكيف يعدوا فيها، وكيف تعد الميزانية، وكيف تقرأ المناقلات من بند إلى بند، ومن يعطي المناقلة ومن يصدق عليها، كيف تعطى الحسابات الأخرى المرافقة للحسابات الجاية، عدة حسابات. ثم لائحة أخرى سموها ستور ريجوليشن، لوائح المستعمرة. وهذه لوائح المخازن، لأن الحكومة كان لها مخازن عديدة في الإشغال العامة، في المياه، في عدة أماكن، وكل لازم تعاد وتسيير أعمالها وفق هذه اللوائح. هذه اللوائح هي كان الأساس اللي نعتمد عليها حتى إدارة الحسابات في عملية الفحص. تتابعها متأكد أن تطبق على هذا، كل شيء يطبق ضمن هذه اللوائح، ما خارج هذه اللوائح يعتبر مخالفة. إدارة الحسابات مطلوب منها من مدير الحسابات أن يعد برنامج للمراجعة قبل بداية عمل المراجعة للسنة القادمة، مثلا كيف بيراجع وإيش بيراجع. تمام. الحسابات الحكومية تمام. والنسبة النسبية، نسبة المراجعة، يعني في نسبة الحد الأدنى وفي حد أعلى. طبعا نسبة المراجعة كانت تأخذ ما بين 30% إلى 25% لمراجعة المستندات. 30% يعني من المراجعة، يعني مثلا حساب شهري، شهر كامل يراجع المراجع 25% من الفوائد، من الفوائد المالية كله 25 فاتورة ويأشر عليها، والباقي يراجع رقم نظري إذا كان فيه. لكن التأشير الفعلي على أن تمت المراجعة على بعض الفوائد نسبة، ما فيش نسبة إعلانية، لأن المراجع اللاحق ما يقدرش يعمل مراجعة كاملة كلية. صعب، إدارته عدده محدود. وهذا هو الطريقة الفنية للمراجعة في العالم كله متبعة حتى يومنا الحالي. في فريق كان يسمونه فريق التجول. هذا الفريق يقوم بالنزول إلى المرافق الحكومية اللي لديها مستعمرات واللي تحصل إيرادات. يقوم بعملين. أولا بالإجارة يعمل القرض المفاجئ على السلفة. كل مرفق حكومي كانت تعطى له سلفة مالية مشان يمشي الصرفيات البسيطة، النتريات البسيطة، بدل مش يرجع للخزانة العامة، تتجدد له بالدوام. أول حاجة لما ينزل المفتش المراقب الحسابات ينزل بموعد مفاجئ ما يشعرش أحد، وأول حاجة يعملها يرد السلفة وأي موارد مالية، يتأكد إن هي السلفة يعني تغطي النثريات اللي هي سلفة نقدية هل موجودة، ويراجع الفواتير، يراجع إذا كان في إيراد تحصلات موجودة ولا رحلت الخزانة العامة للبنك، تروح الخزانة العامة أول والخزانة للبنك ويتأكد ما فيش، يتأكد من سندة الإيراد إنها صحيحة، ما فيش فيها مرقمة، ترقيم صحيح ومن استخدامها حسب الترقيم. هذا جايب الإيراد. المستودعات يقوم بعملية قرض، يأخذ نسبة معينة. هذا النزول الفجائي، هذا الفريق المتحرك اللي بينزل بشكل مفاجئ. المستودعات يأخذ طبعا حسب طبيعة عمل الاستودع أنواع معينة يعني نسبية، بقوم بالقرض الفعلي لها، تأكد يطابق مع بطاقة الصرف أو مع السجلات. هل كان هناك آلية مثلا للتحايل على الدولة وقتها وعلى ما يعني على جهاز الرقابة حتى يتم التحايل عليه؟ في أخطاء، بس أخطاء يعني أخطاء في المعالجة، أو أخطاء في التقييد، أو أخطاء في عدم تنفيذ نظام المقاولة الصحيح، أخطاء. لكن عجز مادي، استغلال مادي ما كانش، لا ما وجدش. المحاكم كانت تحصل إيرادات، ننزل للمحاكم ونقرض عليها
خاضعة على التفتيش الجانب المالي، لأن هي كانت تحصل إيرادات حق القضاء وغيره، تم التفتيش عليها. إدارة الهجرة مثلا التفتيش عليها. يعني فيما بعد إلى أين تورد هذه المبالغ؟ في حال كان هناك مثلا مرفق، يعني في حال كان هناك مرفق يعني حاصل على إيرادات معينة، إلى أين ستورد هذه المبالغ؟ كل المعلومات إلى الخزانة العامة، إلى الخزانة العامة، صندوق الدولة. الخزانة تتعامل كما يقولوا بالمحاسبات النقدية، مش بالشيكات. كل هذه لأن هي هذه الموارد اللي تغذي الموازنة. موارد الدولة كلها تجمع في صندوق واحد، وبعدين هو يتغذي كل صرفيات الموازنة. الرقابة على هذه المرافق هل تتم بشكل دوري أم سنوي أم شهري؟ لا، بشكل دوري. فيه بشكل دوري، يعني فيه. شوف، في الخزانة العامة شكل ثابت، أنت طول السنة تراجع في الخزانة العامة. في الخزانة العامة أنا ما أترك الخزانة بشكل دوري، مرة في المرفق ده، مرة في المرفق ده، مرة في المرفق ده، مرة في المرفق ده. حتى معسكر النصر كان يسموه الحرس الحكومي، كان خاضع لتفتيش الرقابة. هذه كان في قسم الخزانة العامة قسم حكومي يراجع الحسابات الحكومية كلها اللي هي فين تتم عليها، وقسم صغير كان يراجع حسابات ما تتعلق بالمحميات. وأنا لما بدأت عملي في البداية انتقلت في هذا القسم اللي هو قسم المحميات. وبعدين يعني بظل نزولنا قسم المحميات هو اللي يكلف بالنزول للتفتيش على المحميات. لا، مش المحميات، على معسكر النصر. المحميات كانت تجي لنا فواتير وعدات من ساؤون ومن تريم ونراجعها يعني عادية جدا. وجانب آخر اللي يقوم نقرده مواد الغذائية اللي يسموه راشن ستور، اللي يغدوا في تموين المعسكرات. تموين المعسكرات. وكان مخصص، شوف كيف كان مخصص لكل فرد كم له من الدقة، كم له من كذا، يعني معسكر هذا طبعا في كان مسؤول على الأسلحة حركة موظفين مدنيين مع يفتشوا ضباط إنجليز. جانب آخر كنا نقوم بعملية المراجعة لمكافأة نهاية الخدمة للجنود، بعد كم سنة يعطوا لهم مكافأة، وكنا ننتدب مشان المراجعات ونأكد صحة المراجعة ونعيد إلى الإدارة الحساب التعمدي مشان يصرفون بالمبالغ. استمر عملك في إدارة المحميات اللي هي الإدارة الصغيرة التي تتبع الخزانة العامة لفترة فترة قصيرة. كم انتقلت بعدين إلى حسابات الحكومية. والفرق بين الدائرتين أوسع، لأنه هناك كان العمل محدود، حجم العمل المحاسبي لكن في ميزة هنا كان عندنا الإدارة إنه يجب الموظف يتنوع في العمل، ما يدرس طول عمره في عمل واحد، يجب أن يتأول مكانه. هذا ميزة بالحقيقة ساعدت الإنسان إنه يتعلم أكثر من عمل. طيب أستاذ محمد، يعني التحاقك بوظيفة إدارية مالية أيضا على وجه التحديد تتطلب مهارات يعني متعددة. ربما اليوم الكثير من المتخصصين اللي بيدرسوا في الجامعة لا يستطيعون أن يقوموا بهذه المهام الإدارية المفصلة. يعني أنت تخرجت من عدن كوليج والتحقت مباشرة بهذه الوظيفة. كيف كانت الخلفية الإدارية وقتها؟ هل يعني خلينا نقول، هل نقدر نقول إنه عدن كوليج كانت بمثابة جامعة وقتها؟ أنا شخصيا يعني بجانب إنه كنت أعمل بهذه الحسابات وغيرها، يعني جهتيا حاولت نفسي إن انتسبت لجمعية تجارة المحاسبين في لندن بالمراسلة. أدرس محاسبة مشان أطور نفسي في العمل المحاسبي، وكان أدرس عن طريق المراسلة، والعملية كانت سهلة جدا. أحول لهم الحوالة عن طريق البريد ويرسلوا لي الأسئلة، لا الوثائق اللي أدرسها ودارها، ثم دي الأسئلة واستمرت إلى فترة. بالنسبة للدراسة في عدن كوليج، كيف كانت طبيعة التعليم وقتها في هذه المدرسة الرائدة التي لطالما تحدث عنها الكثير؟ في عدن كوليج. أتحدث عن عدن كوليج هنا على عدن كوليج هي بالاسم تنويها، لكن لما تيجي تأخذها بشكل عام هي يعني كلية جامعة. من اسمها جامعة مع أنها ثانوية. هي ثانوية، لكن هي كلية جامعية من الناحية الإدارية،
من ناحية يعني أسلوب التعليم، من ناحية التنظيم كاملة، يعني منظمة إداريا، ومدرسين كانوا يدرسوا فيها جاءوا من جامعة الخرطوم إنجليز. من ناحية الإدارة كانت إدارة منظمة. طبعا توفر لنا من الكلية كل الكتب الدراسية، المناهج الدراسية كامل، بجانب الدفاتر، كل ما كملوا دفتر رقم الدفتر من عندهم بالكامل، مسائل الكتب والكراسات كاملة. الدراسة كانت تبدأ من الصباح إلى ما بعد العصر. مهم. ننقل احنا الباصات كانت كريتها تتجمع عند ما في الساعة الآن هذه اللي هنا، المثلث. والشيخ بيقوم التوايب مع وتنقله، وكان في غرف خاصة فيها دواليب صغيرة، تمام، لكل طالب تعطوا له مع مفاتيح الدولاب يحتفظ فيه بملابسه الرياضية، بملابس الرياضة أو أحذية الرياضة، لأنه أول ما توصل أنت الكلية يعني يعطوه كل طالب زي الرياضي للكلية. شوف إذا شاركت الكلية في مباريات وغيرها يلبس الشخص هذا زي، ويعطوا لكل جانب يعطوا أزياء أخرى. مهم. دخل الكلية هذه 4 نشاطات رياضية، مهم. تمارس هوكي، مسك القدم، تنس وغيره، تحت مسمى عربية، تحت مسمات عربية، طارق بن زيد، فرقة طارق بن زيد، مهم. فرقة صلاح الدين، فرقة هارون الرشيد، فرقة عمر بن الخطاب. مهم. ويرأسوها كانوا مع انه الاداره كانت بريطانيه. رجال بريطانيا، ويدرسوا الرئاسة كانوا طلبة اللي في آخر الصف في السنة الرابعة المنتهين كانوا يشرفوا عليها. التوجيهات الرياضة كان طبعا المدرسين الإنجليز، وكان يسمح لكل إدارة طالع صف قصدي في ملعب كرة قدم، مهم. يعني عند الصباح يمارس لعبة القدم قبل ما تنتهي يعني المباراة، قبل بداية الحصة اللي بيدخل يروح الطالب يغير ملابسه. ساري ملابسه ويدخل المدرسة، بس يعني في نظام. وفي نظام كان موجود انه اعطوا كل فرد في المدرسة كرافتة مقلمة سوداء، نلبسها متى؟ في كل اثنين بنجتمع في الساحة، واجتمع رئيس الجامعة الكلية يعطي كلمة ويخطب ايش حصل في الجامعة الكلية خلال اسبوع من التطورات من غيره، والعالم مستفيد، ويحضر وراه كله المدرسين. ايش معنى الاثنين يلبس الكرافات؟ كل المدرسين اللي هم عندهم خريجين لا يحملوا الدراسة الجامعي اها. أجانب أو غيره. بالإضافة له كل هذا كان في مسجد داخل كليه عدن. داخل كلية عدن. أيوه هذا الشيء يحصل. يوم الجمعة الدراسة تنتهي الساعة 11. مهم. يعني كانت الاجازه الاسبوعيه سبت واحد. لا الدراسة لا مش إجازة، الدراسة في الكلية تستمر إلى ما الساعة 11. بعد كده لابد صلاة الجمعة، صلاه الجمعه. وقم بالخطبة الأستاذ هاشم عبد الله كان أو الصلاه تتم داخل المدرسه. يصلي الجمعة داخل المسجد. شوف يعني الدراسة إلى 11. الطلبة الأجانب دي يقولوا مش ما يزعجوناش المسلمين نحن نصلي، وياخذهم كلهم في صفحين ويجيبوا لهم كتب كلهم من المكتبة. لما يعني تكتب الصلاة كل واحد خلاص انتهت الدراسة. الجمعة كانت هذا الدراسه طبعا باللغه الانجليزيه. الدراسة باللغة الإنجليزية. مهم. يعني وبعدين كان يعني من الغداء في الكلية يعني المدرسة ضمت ملعب كرة قدم، ملعب هوكي، ملعب مضمار ألعاب قوة، مدارس، منازل المدرسين. وكان في مكان مدرسة اسمه يدرسوا الطلبة يجوا من المحافظات، من حضرموت أو من داخل المحميات الشرق الغربية لهم سكن داخلي. والصومال ولهم سكن. طيب يعني فتره الدراسه في الكليه كانت عام كم؟ من 54 ل 58. 54 الى 58 والوظيفه في 58 الوظيفة ب 58 بعد التخرج مباشره. مباشرة. كانت عن طريق تقديم او اعلان يعني تقدم للسكرتارية، مهم. والسكرتارية يعني يعملوا لنا امتحان بسيط كذا. امتحان ثقافه عامه لا امتحان لا مشان في الوظيفه نفسها. لا الوظيفة يعني في اكتب موضوع باللغة الإنجليزية مثلا، يقول لك اجمع الحساب، لأنه ما فيش آلة، ما فيش حاجة كان اسمها آلة حاسبة. انت لما تتأكد على اجمع الحساب تدقيق والقلم حقك صح،
صح. يوم هناك كان ارقام كتب كثيره ما اشوف صح ارقام. لان في ذاك الوقت ما كانش في آلة هذه الآلات الحالية. بعدين قعدت بشكل ورقي يعني. مهم. طبعا استمرت في العمل في الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش، إدارة فحص الحسابات. إدارة فحص الحسابات قبل الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش. الجهاز المركزي يعني مع الإعلان عن الجهاز المركزي متى جاء إعلانه يعني إدارة حساب هو الحسابات. نفسه إدارة الحسابات تحول إلى جهاز مركزي للرقابة أيوه. والتفتيش. متى تحول في 72. 72. شوف، لكن كان برضه إدارة الحسابات باقية باسم القديم، اسمها القديم. كنت ماشي عملي. طبعا أنت يعني توقف عملك في إدارة فحص الحسابات في عام 1970 في سبتمبر 27. في سبتمبر 1970. إيه. انتدبت حينها للعمل في وزارة الخارجية. كيف جاء الاختيار للعمل في وزارة الخارجية وما هي طبيعة الانتداب؟ التواصل الخارجي طبعا قعدت، أنا كنت عضو بعد الاستقلال. أنا كنت عضو في لجنة العلاقات الخارجية بالتنظيم الجبهة القومية، وكنت أمارس نشاط خارجي خارج أوقات الدوام. من هو نشاط وطني. نشاط وطني. وطبعا كان في ذاك الوقت يستلم على وزارة الخارجية علي سالم البيض، فقال الترشيح عن طريقه، الترشيح من التنظيم السياسي، الترشيح ثم هو ما صادق على الترشيح. وأصدر قرار تم نقلي على ضوء هذا الكلام من إدارة عن طريق الخدمة المدنية، نقل من إدارة الحسابات إلى الخارجية بدرجة. في ذاك الوقت أنا كان قد وصلت إلى درجة مراجع، ترقيت في إدارة الحسابات من كاتب إلى فاحص حسابات إلى مراجع، درجة كان يسموها بيتو، مراجع حسابات. يعني كان آخر وظيفة لي في الإدارة مراجع حسابات. انتقلت بنفس الدرجة هذه سكرتير ثاني وزارة الخارجية. هذا كان درجة السكرتير الثاني وزارة الخارجية. وعلى أساس أن كلفت أن أقوم كقائم بأعمال لسفارة اليمن الديمقراطية الشعبية في جمهورية تنزانيا الديمقراطية. بما أنك تطرقت للجبهة القومية وعلاقتك بعلي سالم البيض وتفاصيل العمل الوطني وقتها قبل التعيين في الخارجية، حدثنا عن موقع الأستاذ محمد عبدو علي في الحركة القومية وقتها وفي النضال الوطني في ما قبل 67. وكان دورنا احنا في البداية هو كان نجتمع في علاقات سرية بدون يعني شكلا تحت أسماء مستعارة. وبعدين ما حدش باعتباره كان في نوع من الشتاء ما حدش يعرف الثاني، يعني محفوظ على السرية، نظام حديثي يعني. وكان نجتمع أحيانا في أماكن متفرقة يعني مشان حتى لا يقع علينا النظر والقلق علينا. عدة أماكن يعني بقول لك في أماكن غير يعني، كانت في الشيخ عثمان أو كانت في كريتر وكان في شارع الميدان، وحين في أماكن عندما في يسمونه البوم يسوق هنا في كريتر فوق، بحيث ما في الآن من الشرطة ولا كان في عشاش يجتمع فيها، يعني أماكن مختلفة بحيث إنه ما حد فيها. واستمرنا في هذه العملية أحيانا في بعض منازل الأصدقاء ما نطلت عليها في حفلة العيدروس، من حلقة إلى خلية الثانية بعد تطور. وكلفنا يعني الخلية بعد الحلقة نشرف على مجموعة جديدة من الحلقة بدورنا نقوم بالتوعية، تأتينا تعميمات مركزية نطلع عليها ويتم النقاش حولها. من أين تأتي هذه التعليمات؟ من فين كانت تجي هذه التعليمات؟ من الإدارة القيادة المركزية للجبهة القومية، إدارة العليا لها تعميم وتعمم على الكل، ويقرأها يعني كان كل حلقة عليها مشرف. في البداية حلقتنا كان عليها مشرف الأستاذ أحمد محمد قاطبي، وبعدين غيره أكثر من واحد. بعد الخلية، المرحلة التي تأتي بعد الخلية تجي يعني خلية يشرف عليك عنصر من الخلية قيادية. في خلية قيادية بعد الخلية. وبعد الخلية القيادية في عضو رابطة يسمى حسب التقسيم. فالحين إلى أن وصلنا إلى مستوى خلية قيادية في وقت قادم. بعد العودة من تنزانيا أستاذ محمد تركت تقريبا العمل في الجبهة القومية لتعود مجددا إلى الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش في 72،
وامتد بعد ذلك يعني أو امتدت إلى تدرجاتك الوظيفية في هذا إلى المرفق نهاية حتى خدمتي. إلى نهاية الخدمة. إيه. لماذا قررت ترك السلك الدبلوماسي والخارجية والعمل طبعا السياسي والاتجاه مرة أخرى أنا كان إلى المركز شوف، الرئيسي اللي بدأت فيه؟ أنا جات لي رسالة قالوا سلم العمل لأنك مرشح أن تكون رئيس إدارة الحسابات. ولكن بعد فترة بدأ يناقش تشكيل جهاز مركزي لمراجعة الحسابات، لأنه خلاص إدارة الحسابات محدود عمله، لابد من جهاز يراجع حسابات الدولة على عموم الجمهورية. كونها دولة بكر يعني جديدة. وجهاز مركزي كما هو موجود في الدول المتقدمة كلها، كل دولة. فصدر قرار إنشاء جهاز مركزي لمراجعة الحسابات في عام 72 في أبريل. ثم صدرت التعيينات لإدارة الجهاز. الأخ عبد القادر الطاهر رئيس الجهاز، مدير عام، ما كانش في ذاك الوقت مدير عام الجهاز. أنا عملت مدير إدارة الموازنة العامة مدير إدارة الموازنة العامة وإدارة الحكم المحلي. والجهاز طبعا كان يفتقر للكادر. الكادر هو أساس العمل. لأنه الكادر اللي كان يدير العمل كانوا قيادي يا بريطاني يا هندوك. بعد الاستقلال يعني بعد الاستقلال بقى الاستقلال بقى كادر محلي. كل اللي نملكه نحن خبرة إدارية وعملية جاوزت 10 سنين أو أكثر، وهذه خبرة استفدنا منها فعلا ومشيت العمل فيها واستمرنا فيها يعني كيف. لكن قطاعات الأخرى تتطلب كمان أن يكون في عندنا مؤهلات أعلى في مجال المحاسبة، في مجالات مختلفة. وبالتالي لابد من وبالتالي اللي عملنا له يعني بدأنا في التعيين، نص على التعيين أن يكون بالدرجة الدنيا خريج حاصلين على لغة تجارية، على الأقل عنده ثانوية تجارية اللي يعرف إيش مسك الدفاتر. الثانوية التجارية اللي هي المعهد فني أم معهد التجاري المدرسي. وفي كانت تدرس برضه في مدارس أخرى حكومية. وبعد كده بعد ما توظف عدد من الموظفين عندنا خريجين تنمية عامة وغيره، مجموعة من الشباب بالتنسيق مع جامعة عدن بعد ما عملت كلية الاقتصاد والإدارة والتنسيق مع وزارة المالية، تم الاتفاق على احنا يأهلوا لنا للمالية، واحنا مجموعة من العيال اللي حاملين التنمية العامة مؤهلين في تخرجوا كمحاسبين. وفعلا استفدنا منهم بعد كم سنة جاءوا لنا مجموعة يعني عدد من المحاسبين المؤهلين. إذا هذا التعيينات بدأت احنا جديدة مش مشترطة، ما يدخل معين إلا من يدرس من حامل بكالوريوس محاسبة. سهل، لأنه محتاج إلى هذا الجانب مبنى أو دبلوم تنمية تجارية يعني مشان الوظائف الوسطية. لكن الوظائف القيادية لما يجي تراجع أنت مركز مالي تشتي محاسب يعرف المحاسبة، كيف يراجع مركز مالي إلا شخص مؤهل بكالوريوس محاسبة؟ صحيح. للتعاونية ولا القطاع العام ولا شفت. فتدفقت الأمور بقدرنا حتى توسعنا بشكل كبير جدا. طيب أستاذ محمد، كيف تطور العمل في الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش وأيضا في الخزانة العامة، وكيف أثر هذا التطور على مجمل المرافق التي كانت مرتبطة بهذا الجهاز؟ بالنسبة يعني طبعا الرقابة ما تتمش إلا إذا كان وجدت أجهزة مالية وإدارية. أنا باخذ الخزانة العامة ظلت كما هي على النمط اللي احنا استفدنا من الانجليز. اخذنا لانه نظام قانوني مالي واستفدنا واستمرينا للتعامل بنفس اللوائح اللي كانت موجوده، اللائحه الماليه اللائحه، بينما اللائحه العامه النظام العامه كان يجي عن طريق وزاره الخدمه المدنيه بشكل منشورات. وهذه اللوائح ترجمت الى العربيه وانا استمرنا فيها العمل. وبدات الدوله في عجز مالي، لأول مرة الدولة ما عندها أي موارد. الحكومة البريطانية بعد الاستقلال وعدت أن تعطي للجنوب مبلغ كامل مدة 6 شهور إعانة حتى نستقيم، لكن لا تنصلت عن هذا الموضوع. بالضبط. شفت. وقبل كده رفعت الميزانية بشكل كبير، رفعت مرتبات، وأغلب الفلوس المبالغ حق الموازنة يعني 60% من موازنة ما كانت تسمى حكومة الاتحاد كان عبارة عن تبرعات بريطانيا وراح يروح للعسكريين تجي من بريطانيا،
والباقي الموارد كانت ضعيفة. طيب، فهذا حصل هزة يعني ما كان المال. طبعا يمكن أنت عارف إنه حصل تخفيض رواتب مهم. وهذا كان ظروف معينة حصلت، وبدأوا الآن ثم بدأ كيف تضم هذه المحافظات في إدارة مالية واحدة. شوف، فبدأت الدولة أولا بإعداد موازنة لمدة 6 شهور، لمدة 6 شهور مشان تركب نظام مالي. 6 شهور بسيط. وبدأنا تأسس إدارة موازنات، إدارة مالية بس بالتدرج مهم. وكيف تحد موازنة محددة لأن كان، وكيف تجي لمصدر الإيرادات. هذه كانت كلها مشاكل صعوبة. مهم. رغم هذا بالتدرج وصلت، بدأت تنظم الأمور تدريجيا، وبدأت الدول الحكومة تأسس على نمط جديد يعني موجود دلوقتي بالأسماء القديمة. وبدأت الخزانة العامة كيف العمل ينقل إلى المحافظات. طيب، قبل أن ننتقل إلى عملية الانتقال، من كان يغذي الخزانة في الفترة الأولى، في فترة ال6 أشهر الأولى اللي يعني تبعت الاستقلال مباشرة؟ من اللي كان يغذي الخزانة؟ يدير الخزانة اللي يغذيها، يعني أنت قلت إنه كانت ميزانيتها أيوه ضعيفة. أيوه. أولا أنت عملت الميناء الحر مهم. عشان إدارة جمارك، بدأ في ضريبة جمركية، بدأت تعرفة جمركية دي كانت مش موجودة، بدأت تنشيط الضرائب الدخل ودي كانت مش موجودة أيام الإنجليز، ما فيش، كانت بسيطة. يعني بقول بريك هذه عندنا من الأنشطة هذه كلها استحدثت بس عشان يعني تغذي ترفد تغذي الدولة. الدولة، بجانب موارد أخرى طبعا توسعت فيها بدوائر حكومية أخرى. في إدارة البريد يعني كان في حساب توفير، في إدارة البريد، في رسوم الهجرة، الجوازات ما الجوازات، مهم. ارتفاعات رسومه. في المحافظات شوف تقريبا المحافظة الغربية كانت فيها نوع من التخلف في كل مكان، مهم. إداريا ومعيشيا كله، ما فيش فيها نظام معين باستثناء لحج. مهم. كانت فيها إدارة مالية وحسابات منظمة. وأنشطهم كلهم كانت حضرموت، محافظة حضرموت. شفت، مهم. وسيئون فيها كان إدارة مالية وغيرها. كانت تتبع الإدارة المركزية. لا يعني كانت يعني أقول لك قبل ما تدمج يعني أها. في نظام كان موجود أيام السلطنات، يعني موجود نظام، وهذا النظام هذا يعني حتى كان في إدارة فحص حسابات دخل مكلف، وإدارة فحص حسابات في سيئون على النمط اللي كانت تمشي إدارة فحص حسابات البريطاني، اللي هو النمط البريطاني. عجل الثورة البريطانية. فهذا يعني الحكومة طبعا بدأت أولا تعمل إدارة حسابات في كل المحافظات وتتبع المحاسبة مشان نضبط، مشان عدد موازنة موحدة للدولة كلها. شفت، ما مش كانت موجودة في حضرموت، كانت موجودة. اتصور انه كانوا يعني بيعملوا بشكل ايش يا اليد منظمين. المهم احنا يعني تبعت بعد كده في التطور اللي تبع بعد كده الخزانة العامة فتحت فروع خزانة عامة في كل المحافظات. وفي المحافظات فتحنا مكاتب محاسبة في المديريات. شفت، إذا نجحت فترة ال6 أشهر التجريبية، بدأت تتطور إلى أن وصلنا الموازنة. يعني كانت الدولة يعني راكنة بدرجة رئيسية على الخزانة العامة والجهاز المركزي حتى يعني يتم تضبيط عملية الموازنة في أول 6 أشهر. آخر خزانة في آخر فرع فتحناه في المهرة والسقطرى في العام في المهرة في عام الثمانينات منتصف، وفي السقطرى في أواخر الثمانينات. آخر فروع اللي فتحنا من أبناء السقطرى جاءوا إلى هنا وعملنا دربناهم هنا، دربناهم وبعثناهم على تبدو بعمليات أولى بسيطة، مرحلة بسيطة. لو قلنا أستاذ محمد، يعني لو قلنا أنه الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش لم يكن موجود، ما الذي سيفرق في مرافق الدولة؟ يعني شوف، لما حصلت النهضة في العالم، العالم الصناعي كله أوجدوا الجهاز الرقابة، أوجدوا إنه مش قادرين يفتشوا. الحكومة أصرت أن تكون في وكالة رقابة لأن ما هيش قادرة تتابع كل صغيرة كبيرة شيء. فلهذا تأسست أجهزة رقابة في كل العالم لأن أهميتها، وهذه الرقابة أصبحت لها منظمة دولة للأجهزة العليا للرقابة موقعة فيها، بدأت فيها فنة ثم أصبحت في نفسها.
وموجودة الآن منظمة فيها كل الدول مشتركة فيها. مهم. كثيرة هي المنعطفات والتحديات اللي واجهتها هذه الدولة الوليدة جمهورية اليمن الديمقراطية الشعبية ما بعد الاستقلال في 67 حتى 94. هل أثرت الحروب والأزمات الداخلية في فترة ما قبل الوحدة، هل أثرت على هذا الجهاز؟ هل كانت قبل أتحدث عن ما قبل 90 الحروب والمشاكل والأزمات الداخلية هل أثرت على الجهاز المركزي للرقابة والتفتيش؟ الجهاز ظل معي، لم يخوض جانب سياسي نهائيا، جانب الفني، جانب فني محض. يعني أنت بتقودنا للسؤال اللي هو عن أبرز المنعطفات التي واجهت هذا الجهاز، هل كانت تقتصر هذه المنعطفات على فترة ما قبل الوحدة أم أنه التدني حصل في فترة ما بعد الوحدة؟ لا، شوف، النظام المالي في صنعاء مختلف عن النظام المالي اللي كان في عدن. ألغوا النظام المالي بعد طبقوا نظامهم، أو كل البنك المركزي أنه هو يقوم بالصرف على صرفيات المؤسسة الدولة. ايش دوره هنا؟ كان دوره فقط انه يجيبوا له يتاكد انه لما صرف في له الرصيد موجود عنده ضمن الميزانيه او لا، يقره. والماليه وزعت مندوب لها في كل المرافق، هم اللي يعدوا الموازنه حق المرفق، هم اللي يراقبوا في الرقابه، ما ايش رقابه. فعدن اختبط الموضوع. انا ما كنت فرع عدن في ده واجهنا صعوبه. اولا جزء كبير من الموظفين قرروا ينتقلوا صنعاء بحكم هناك بالمركز بحسب ترقيات وغيره، وبقى معي عدد محدود. تغير النظام. انا كنت براجع حسابات الحكومه كلها في مكان واحد، الخزائن العامه. هل انا كيف اقدر ارسل مراجعين في كل وزاره وفي كل اداره؟ التهميش حصل. اولا عدن كانت يعني فيها ثقل كبير جدا بالمؤسسات وهذا، ويعني كان لابد ان تكون في فتره انتقال للنقل، بحيث انها. لكن اللي حصل انه قلت لك جزء كبير من الكادر هرب الى فتحوا لهم الباب تعال صنعاء، وهذا جزء هز من موقع الجهاز. اداره طبعا هم سموا الجهاز المركزي للرقابه والمحاسبه الجديد. دور الرقابي هز، لانه كادر اساسي كان مسؤول عن قطاعات، كان يدير قطاعات عندي دخل كلهم راحوا صنعاء. بقى عندي كادر ثانوي، كادر درجه ثانيه وما قدرش يوظف، ممنوع من التوظيف الا عن طريق صنعاء. طبعا فيما بعد ارسلوا يعني يعرفوا كيف العمل يمشي في عدن ما يمشيش في ايام ممكن. ارسلوا وفد من صنعاء برئاسه عضو خبير حسابات سوداني. السوداني بعد التقرير اللي رفع قال لهم فرع عدن كان يراجع من الالف الى الياء، من الالف الى الياء، يعني من السند الى المركز المالي اللي محسوب اللي معملونه شغل. هذا التقرير وحطوا له نسخه منه الهوان. قال عدن كانت تراجع من الالف الى الياء. وطلبت انا يا جماعه ارسلوا لي هذا الراجع البنك مع عناصر من جهاز الرقابه عندكم وما عندي، نخليهم يتعلموا كيف يراجعوا حسابات البنوك. رفضوا. انا بعدين صيحه لم استفتحنا. استمريت يعني الى 96 طلبت التقاعد. طلبت التقاعد؟ انا مش قادر ادي عملي، مش قادر. ما يمكن جهاز الرقابه يلعب دور الا اذا كان انتظر الجانب المالي. اساس النظام المالي هو اساس الرقابه. حتى تراقب مين؟ تراقب نظام مالي موجود، مش تراقب شيء معلش. النظام المالي مش موجود من اساسه. من اساسه مش موجود. فما ممكن جهاز الرقابه ينجح. استاذ محمد، طيب ما هي ابرز المشاكل التي تواجه اي قطاع مركزي للرقابه والتفتيش؟ التبعيه اصعب حاجه. التبعيه في الدول بشكل عام، الدول العربيه تبعيه الجهاز الرقابه يتبع دائما رئيس الدوله. وله تاثير سلطه سياسيه، يعني السلطه السياسيه تلعب دور في التاثير على اعمال الجهاز بشكل او باخر. وهذا من الاخطاء الكبيره حقيقه. فانا مثلا بتكلم عن جهازين، مش مشكله يعني جهازنا في اليمن الجمهوريه الديمقراطيه كان يتبع رئيس الوزراء.
وفي الجمهورية العربية اليمنية يتبع رئيس الجمهورية. مهم. وهذا خطأ. وكلاهما جهاز إداري، جهازين إداري المفروض أنهم هم خاضعين للرقابة. مهم. في هذه الحالة لا صحيح. في الأنظمة المتقدمة عكس هذا، رئيس الدولة يرشح مثلا رئيس الجهاز، يرشح رئيس جهاز ويعرض على البرلمان في بلده، البرلمان هو اللي يختار. من التوصيات اللي قدمتها المنظمة العربي الدولية للعلى الرقابة أن يكون رئيس الجهاز منتخب من الهيئة التشريعية مهم. بالترشيح، على أساس ألا يكون التشريع يعني، وهذا لا يمنع أن الهيئة التشريعية بنفسها برضه خاضعة لرقابة الجهاز. يعني الهيئة التشريعية نفسها تخضع لرقابة الجهاز. يعني هذا تختار، يعني الاختيار يكون هنا، أما الاختيار يكون مثلا لا يكون اختيار سياسي. طبعا تعمدنا أن نؤخر الحديث عن تاريخ الرياضة العدنية لنفصل ونفرد مساحة أطول للحديث عن تاريخ الرياضة العدنية بشكل عام. مؤخرا طبعا صدر لك كتاب بعنوان الجمعية الرياضية العدنية. متى بدأت فكرة هذا الكتاب وما هي أبرز المحتويات التي تطرقت لها في هذا الكتاب؟ الحقيقة يعني سن التقاعد والفراغ لما تملأه بحاجة اسمها يالا. وأنا طبعا أنا طبعا طبيعتي من هواة القراءة والتوثيق، وهذا اللي دفعني أنا وأصدر كتابي جمعية الرياضة العدنية، مسمى جمعية الرياضة العدنية، لأنه أصلا هي اللي أدارت الرياضة بعدا. الإنجليز كانوا معروفين أنهم لاعبين كرة قدم ورياضيين، والفراغ العسكريين يسمعوها غير غنى بالنشاط الرياضي، فكانوا دائما يمارسوا لعبة كرة القدم في ميدان اللي هو الآن نحن نسميه ميدان العبيشي، اللي هو كان يسمى ميدان خزانة. والمهم كان الملعب مفتوح وكان يمارسوا فيه ألعاب الرياضة كلهم. هذه ألعاب الرياضة استهوت عشاق الناس الفاضيين، كانوا دائما يحضرون يشاهدوا المباريات، حبوت لهم اللعبة وحبوا اللعبة وبدأوا يمارسوا بطريقتهم البسيطة البدائية، بما يتوفر لهم من الأدوات اللي هي كرة الشراب وكل هذا. إلى أن ابن يوسف خان حاولوا أن يجيبوا بعض الكرات المستوردة من هنا، وبدأوا بفكرة يأسسوا فريق كرة قدم. وأسسوا فريق كرة قدم في 1902 سمونا فريق نادي الترفيهية، نادي الترفيه، نادي الترفيهي. بعد النادي هذا سنة 1902 مر سنتين فقط عليه وانتهى. بعدين مجموعة من رجال عدل آل المكاوي وغيره من يمارسوا اللعبة قرروا إنشاء فريق كرة قدم تحت مسمى نادي الاتحاد المحمدي لكرة القدم، اللي هو التلال حاليا. هذا كان أول نادي، ثم تبعته أندية أخرى، نادي الحسيني، نادي العيد الروسي، نادي كانت تسمى زمان نجوم الصباح، نادي نجوم الليل، اسمها القديمة هذه وتطورت وبدأوا يمارسوا لعبة القدم. طبعا كانت تمارس حفاة، فين بيمارسوها؟ ماش ملعب رئيسي، كان مساحة اللي فيه أيوة الميدان متجهة إلى الخصاف، يعني يسموها منطقة يوسف خان، كانت التاكسيات باصة في محطة التاكسيات هذه كانت منطقة فضاء، فكانت هناك تمارس اللعبة. الأندية بينهم البين ولاد ودية فقط المباراة، والرياضة المدرسية كانت تتم هناك بين المدارس، كانت لعبة القدم ولعبة هذا، وبعدين دخلت لعبة الكريكت، الهوكي دخلت مع بعض في المدارس في فترة لاحقة. يعني 1902 كانت البداية. البداية. بالنسبة للأندية العدنية ما قبل 1902 كانت الرياضة مقتصرة فقط على الجنود البريطانية، على فرق بريطانيا. بالنسبة للجاليات، هل كانت الجاليات أيضا تمارس أي نشاطات رياضية قبل 1902؟ لا ما كانش في أي نشاط. أي نشاط. طيب الألعاب التي بدأت كرة قدم، هل بالتوازي كان هناك ألعاب سائدة إلى جانب كرة القدم؟ أم أنه الاهتمام كان بالنسبة لسكان عدن مقتصر على كرة القدم؟ بعد كرة القدم بدأت لعبة التنس الأرضي، ولا زال نادي التنس الصيرة موجود، هذا من أقدم الملاعب. تأسس عام؟ نادي التنس الصيرة، نادي التنس العدني، اللي هو التنس العدني كان من أقدم الملاعب،
وكان في نادي اسمه نادي تنصيرة، موقعه الآن إدارة الهجرة. طيب بعد إنشاء نادي الاتحاد المحمدي في 1905 توالت أيضا الاستحداثات لمجموعة من الأندية الرياضية، والنشاط الرياضي بدأ يتوسع. حدثنا عن تطور الأندية الرياضية في عدن ابتداء من 1905 وصولا إلى ما قبل الاستقلال. طبعا يعني الإنجليز بعد ما بنوا ملاعب لهم في معسكراتهم، الإنجليز بعد ما بنوا ملاعب حقهم في معسكراتهم، قرروا يسيبوا الملعب هذا وينتقلوا يقيموا مبارياتهم كلها مسابقاتهم في معسكراتهم الداخلية. أصبح في ملعب فاضي. هناك يقولوا اقترح أحد الجوانيس الجنوس، وكان يشتغل في إدارة البرقيات ومع في إدارة الوالي، اقترح على أنه ليش ما تنشأش جمعية رياضية تقيم عرض مباريات للفرق المحلية. قبل المقترح من قبل السلطات البريطانية، وبدأوا بتأسيس الجمعية الرياضية العدنية عام 34. عام 1934. والإدارة طبعا كلها كانت بريطانيا. طبعا ما عارف الاستعمار لازم يسيطر على كل شيء. فتأسست أندية في كل مناطق عدن، في الشيخ، في التواهي، في المعلة وكريتها. طبعا كانت لأن كان كثافة السكان أكثر فيها بطبيعته، عدد الأندية كانت أكثر. كم كان عددها وقتها؟ وصار كثير يعني إذا أقول لك أنا يعني في لما إلى عام 67 تقريبا كان هناك 67 نادي في عدن كله على ملعب واحد. على ملعب واحد تقام على المسابقات. الملاعب اللي في الشيخ عثمان أو في المعلة أو في التاي كانت مسابقة يقام عليه مباراة ودية بين الفرق المنطقة. إنما الملعب الرئيسي اللي هو حاليا الحبيشي، هذا هو الفقيد اللي تقام على المسابقات الرسمية. ما أنا أتكلم عنه بالتفصيل في الكتاب. طيب بعد تأسيس الجمعية الرياضية العدنية في عام 1934 قلت بأن أشياء كثيرة تغيرت بعد تأسيس هذه الجمعية. ما الذي تغير؟ تغير أولا يعني الجمعية أصدرت بعد فترة نظام من يشترك في الجمعية. شروط، مش انضمام العضوية. تحت شروط انضمام العضوية محددة في دستور خاص بها، واشترط أنه كل نادي بيدخل فيها يجب أن يسلم بالسنة ما قيمته 20 شلن اشتراك. انضمام. وسمحت للأندية المدارس اللي تشارك 10 شلن في السنة. طبعا كثير من الأندية تكونت شعبية، تكون فيما بينها. يعني نادي مثلا الحسيني، نادي المحمدي تكون من شخصيات ومن رجال مجتمع من الإخوان الحضاري وغيره، ومن اللاعبين في حفظ العيدروس وغيره، كلهم دول تكونوا وشكلوا هذه مبادرة شخصية. ثيابهم وملابسهم هم يشتروها، مبادرة شخصية. يعني ماشي أي كان ماشي هيكل. لما جاءت الجمعية بدأ الناس يعترضوا، عرفوا ايش الدستور، بدأوا ينظفوا نفسهم بالنظام بالقانون، في لوائح وغيرها. وبعدين طبعا ما يسمونه دستور الجمعية تغير من فترة لفترة إلى 3. آخر دستور كان تعدل في 63. في 63 الأندية بعدين تشكلت. أولا مثلا العيدروس، منطقة العيدروس سهل، الحسيني بحافظ حسين. في القطيع كان تشكل نادي الاتحاد المحمدي، ثم بعده نادي هذا نجوم الليل اللي كان تأسس في بداية كرة القدم. بعد عيدروس برضه في نادي ثاني كان اسمه نجوم الصباح. وبعدين جاء نادي هذه اللي عندنا في الكريتا، جاء نادي في القطع برضه سموا أنفسهم النجوم الزرق بلوستار، ونادي المحميات. يعني بالشكل هذا في بداية الأربعينات يعني. بعد تأسيس الجمعية الرياضية. في التوالي في كانوا بعدين كان في نادي الصومال، يعني نادي معروف في الصومال. كان ناديهم موقعوه الشارع اللي قدام الملعب، بالجانب مش بالجانب لا، بهذا الجانب اللي يؤدي إلى البنك. ناديهم هنا هو عمارات. في التوالي كان في نادي يسمونه البارك بويز، أولاد التكنات، كله من الصومال. ونادي تكون يسمونه الموالدة، هذول النوع من الصومال ما أعرف إيش جنسيتهم. وبعدين تكون نادي شباب التوعية في الشيخ عثمان. أول نادي كان في شارع الصباغين. في الصباغين بدأ فريق
نادي الشيخ عثمان أول شيء. وكان من المؤسسين المشهورين، كنت تعرف شخصية اجتماعية قديمة أحمد حيدر. وبعدها جات نادي بعده جاء نادي الشبيبة المتحدة اللي هو الوعي اللي موجود في شارع العيسي. ثم قال بعضها انتظمت أندية ثانية يعني من الدرجة الأولى نادي الهلال في الشيخ عثمان. يعني بعدها افتتح الباب، بدأت أندية كثير. صحيح. ذكرت الجاليات، انه الجاليه الصوماليه والموالده وايضا الهنود ايضا كانوا ضمن الهنود او تحت مظله الجمعيه الرياضيه. هذا بولستار كان يضم هنود ويضم ابناء عدن من سكان القطيع يعني. لكن فريق لهم خاص باسمهم ما كانش لهم الا نادي هوكي اللي يسمونه نادي شباب الهنود بلعبه الهوكي فقط. هو الوحيد اللي كان مقتصر على الهنود. على الهنود. لا انا يعني على ممارسه لعبه الهوكي مقتصر على الهنود فقط، لانهم هم اللي نقلوا اللعبه الى عدن. لا مش هم، لا الهنود المحليين. انا اقصد لك هذا النادي نادي الهنود المحليين، مش الهنود الوافدين. لا مش الوافدين. كان فرق في معسكرات حسب المعسكرات اللي فيها او حسب القوه اللي فيها. بنجاب، حيدرآباد، كورقة، مش عارف ايش، حسب القوه اللي موجوده. يعني افهم من كلامك انه في نشاطات داخل المعسكرات والنشاطات الخارجيه اللي تتبع الجمعيه الرياضيه منفصله. المعسكرات في نشاطات الهوكي وكره القدم بين فرق العسكريه. المعسكرات فقط. معسكرات. بعدين في الهوكي دخلت الفرق العسكريه والفرق المدنيه. لما بدات تكونت فرق مدنيه عديده في الهوكي في البدايه. فرق كما قلت لك الجوليل وتغير اسمه الحيدري، فرق المعهد البريطاني هذا فرق كان، فرق البرق واللاسلكي برضه مؤنث، فرق اللي هو شباب الهنود، وفرق لما هذه الفرق محدوده جرت لها اول مسابقه رسميه انضمت الجمعيه وجرت لها اول مسابقه رسميه وتبرع بكاس البطوله محمد عبد القادر مكاوي الشيخ طيب على ذكر المتبرع، يعني هل كان يعني الحكومه وقتها بتساعد او بتساهم في تنشيط العمليه الرياضيه؟ مع انه لبريطانيا دور كبير في ادخال النشاط الرياضي، لكن فقط اداره اللعبه من الجمعيه العدليه عن طريق الجمعيه الرياضيه العدليه. كان المشرف بريطاني. ايوه سارقت مسابقات على الكؤوس على التنظيم، لكن مساهمه ماديه مساهمه هذه ما لها اي شيء. طيب اكثر من 60 نادي مثل ما ذكرت كانت متواجده في فتره من الاربعينيات حتى الستينيات. هذه الانديه يعني كيف كان وزنها وثقلها في تلك الفتره؟ طبيعه المسابقات التي كانت تقام هل كانت تمثل البلد في الخارج ام في الداخل؟ كيف كان؟ شوف يعني برغم كل هذا بلش يعني كما بلش في عدن لاعبين على مستوى عالي من الاداء الرياضي قديما، ومن اشهرهم محفوظ مكاوي. كان ابرز لاعب في فرق الاتحاد المحلي وحفاة، لا يا ابو حفاة بلا قدم. والشيخ الله كان محمد صالح عراشي من اللاعبين اللي لعبوا قبل العقوب من اشهر اللاعبين. يعني اعطيك امثله قديمه هذه. وفي لاعبين اخرين طبعا بالخمسينات تغير المدارس افرزت لاعبين شباب. طيب اللاعبين بعد ما خرجوا المدارس اشتركوا في الانديه. الانديه كلها هذه تدعمت فعلا المحليه بهذه اللاعبين الشباب، وظهرت لاعبين يعني مستوى عالي من اللاعبين. تنظيم المسابقات كانت تنظم يعني على كؤوس لفرق الدرجه الاولى فتره معينه، يتباروا عليها الفرق الدرجه الاولى في ايام محدده، وكؤوس او تروس الدرجه الثانيه يتباروا عليها في ايام محدده. يعني طوال الاسبوع كانت يقرا مباريات. شفت؟ وفي ملعب واحد. وفي ملعب واحد، الملعب الرئيسي وملعب ترابي. ما كانش فيه عشب هذا. تصوير الملعب هذا جاء في الخمسينات 52 ما كانش موجود. في هذه الحاله بدات في مردود تذاكر في مردود يعني في مبالغ تدخل. كان الفرق
في آخر سنة الجمعية تجمع المبالغ كلها، تشوف كم دخل مردود، وتقسم حصص على الأندية على نظيمة معينة، هي توزع عليهم الأندية. شفت هذا الأندية طبعا كانت تعتمد على بعض الشخصيات الشعبية المؤثرين المتقى، واللي يحبوا اللعبة يساهموا في شراء الملابس، يساهموا طبعا في مساعدة بعض اللاعبين المعايزين اللي ما عندهم شغل يلعبوا، ويساهموا بعض الأشياء معينة. كان من مداخل الأندية كمان من الحصلات فيما بعد إنه كانت الجمعية تسمح تعطي الأندية يوم ليوم، برا كل نادي يوم من حقه إنه يقيم مباراة ودخلوا له. ايضا يعني نادي الفرس يعتبر من اوائل الانديه اللي تاسست في عدن، او خلينا نقول انديه الجاليات. يعني يقال بانه تاسس في عام 1887. اين هو وما هي صوره هذا التكوين؟ شوف، هذا النادي هذا نادي تنس. نادي تنس وليس كره قدم. لا ليس كره قدم. شوف، وكان شوف لهم موقعهم يعني موجود مكتبة مصوات، ما وراء كان في ملاعب تنس فرس، يعني وراء مكتبة اللي هو السيلة حاليا. مكتبة مصوات من وراها إلى الخليج كله كان هناك موجودة ملاعب تنس لفرس ول أجناس أخرى. ملاعبين وملعب كان الهنود، تحول بعدين ملعب الهنود إلى مجمع غاندي، مجمع اسمه غاندي ملعب، ومجمع كان أسري. الهنود بعدين يعني التنس قبل كرة القدم، يعني خلينا نقول انه التنس دخل قبل كرة القدم. لا كرة القدم ما لعب، يعني أندية باسم لا، لعبوا بعض الجوانيس، شاركوا مع فرق محلية كلاعبين. الجوانيس الفرس هم بيطلقوا عليهم الجوانيس. لا الجوانس مش فرس، الجوانس عندنا هنود من سكان قوى الهندية. الفرس الثانيين سموهم الجوانيس. يعني من قوى فاصبح الشيء اللقب. لا لهم القوم هكذا جونس، لا لهم من قوى. هذه ما تحررت الا ما الخمسينات. شفت؟ اما الفرس تنس، وكان معهم برضه ملعب جنب حديقة الطويلة. استاذ محمد، طبعا بالرغم انه عدن عرفت الكثير من النشاطات الرياضيه غير كره القدم، يعني كان هناك التنس مثل ما ذكرت، ايضا كره السله والهوكي ورياضات ربما لم تعرفها الكثير من الدول العربيه، انما وصلت الى عدن في وقت مبكر، الا ان اهتمام سكان المدينه ظل يعني مقتصر على كره القدم. ايضا ذكرت انه المدارس لعبت دور كبير في هذا الجانب. لماذا كرة القدم بالتحديد؟ لماذا كرة القدم بالتحديد؟ لانه الهوكي ظهر بوجود الجنود الهنود العسكريين فعلا، لانهم يمارسوا اللعبة، ما كانش معروف لها حل. بعد كده طبعا الانجليز كمان كانوا يمارسوها في داخل ملاعبهم، الهوكي في ملاعبهم، لكن المحليين بدوا يشكلوا فرق وبدوا يلعبوا معها في داخل الحقات. مباراة ودية عادية يعني، بس إلى أن يعني أتقنوا اللعبة، وانتقلت اللعبة بعدين إلى ميدان الهوكي اللي قدام قصر الشكر رسميا، قصر السلطان العبدلي. السلطان العبدلي. بدأت هذه الفرق تمارس اللعب مع فرق الهنود فين؟ من الستينات، من الثلاثينات ما بعد إلى 48. الهوكي إلى 48. شوف بعد إلى 48 ويشاركوا معهم فرق إنجليزية، بل إنه كان في هناك اشتراك دوري منظم ما بين الفرق عسكرية وفرق مدنية. هل ارتبطت هذه الأندية اللي كانت تلعب هوكي، هل ارتبطت بالجمعية الرياضية العدنية، ولا كان فقط الجمعية الرياضية فقط تقتصر على كرة القدم؟ تمت الجمعية الرياضية وكانت تنظم لهم بطولات. الجمعية الرياضية كانت تنظم مسابقات للهوكي، يعني مش بس دورها يقتصر على كرة القدم. لا وانت لعبة الهوكي اشتهرت أكثر في فترة الحرب. في فترة الحرب لما بدأت الطليان يقوموا بالإغارة على عدن من الصومال، توقفت لعبة كرة القدم احتياطيا، وقفوا كرة القدم. النظام هذا اللي استمرت الممارسة هي الهوكي. هذا في عام؟ في الأربعينات، في فترة الحرب ما بين 40 إلى 44 هكذا، الحرب العالمية الثانية. لأنه لما جاءت الطائرة إيطاليا غارت على عدن وقفوا بشهادة، بس استمرت ونشطة
بوجود القوات الهنديه، لانه كانت مش فرقه واحده، عده فرق. عدة فرق. حيدر عباد، بنجاب، الجوركا، هذول من نيبال يعني. الى بعد الحرب بداوا الهنود ينسحبوا مهم. الى الحرب، بدات الكره المنافسه تقتحم مهم. ما تدريج يعني، الى يعني بقول لك يعني الهنود هم المحرك الرئيسي لهذه اللعبة. ايوه اساس اللعبه كانت، مهم. واللي حفزوا الناس يشاركوا. مهم. وأساس. ذكرت بأن الوالد يعني في سياق الحديث بأن الوالد كان أيضا لاعب هوكي. كيف ارتبط الوالد بهذه اللعبة؟ كيف كانت البداية؟ بدايته كما قلت لك، كان يلعب كرة قدم وبعدين أصيب بركبته. في ذاك الوقت كان يلعب جناح أيمن وأصيب، بطل ما قدرش عاد يلعب. لكن الأطباء العسكريين اللي مع الهنود لما عرفوا اللي عنده عالجوه بطريقتهم الخاصة. مهم. فهذا ممارس لعبة هوكي، لكن كان لا، كان يمارس اللعبة يربط بالكريبانج، مهم. يربط ركبته باستمرار مشان ما تدور شوية يلعب. فبرز في اللعبة، أصبح أحسن دفاع في آخر عدن بالمقارنة. هم واحد ثاني من أبناء عدن اسمه سالم علي زيد من عبد الأندلس. لاعبي الهوكي، هل كان لأندية الهوكي اللي تأسست في فترة الأربعينات والخمسينات، هل كان لها تمثيل في الخارج؟ لا، هو تمثيل الفريق الهوكي، وشارك وفريق كرة قدم في 48. 48 يعني الحكومة البريطانية قررت إرسال فريق رياضي يمثل عدن في الصومال البريطاني. الصومال البريطاني كان طبعا مستعمرة بريطانيا، وفريق كرة قدم، فريق هوكي، ورئيس البعثة والدي. طبعا فريق الهوكي تكون من إنجليز، وتكون من عناصر هندية مسيحية أو جوانيس. وجوانيس، ومن والغالبية ومن الفرس. كرة القدم كانوا كلهم محليين، كرة القدم كلهم يعني البعثة كانت من يعني ممثلة من كرة قدم وهوكي. وهوكي فرق. ذهبوا إلى الصومال. والممثلين مش من جهة كرير، لا، من عندنا عدن كله، من شباب التوائم، من الشيخ عثمان، من أبرز اللاعبين مثلوا عدن. يعني منتخب وطني. منتخب وطني. تمام. والصومال، ولعبوا في الصومال، وسفرهم كان تعب. سافروا فيش؟ سافروا بزعيمتين شراعيتين تبع بيت البس، شركة البس إلى الصومال اللي كانت تجيب الأغرام. بالهذا سافروا فيهم، تعبوا في الرحلة لما راحوا إلى، كما قال لي والدي. لكن الصومال بالحقيقة قال الوالد شكرهم جدا، قال كانوا قابلوا استقبال يعني كبير جدا، بحفاظة تقديرية في كل مكان. فلعبوا مباريات مع مختلفة، مع جاليات أجنبية، مع لا في الهوكي ده. مباراة كرة القدم كسبوها كلها. مباراة الكوي تعادلوا في مباراة أو مباراتين. في الهوكي. وباقي المباراة كلها ما خسروش ولا مباراة. طيب بالنسبة لتاريخ الوالد عبدو علي أحمد، ذكرت بأنه كان أحد رواد لعبة الهوكي في مدينة عدن. هل تتذكر مواقف أو أحداث معينة مرتبطة بمسيرة الوالد في لعبة الهوكي؟ يعني شوف، هو قلت لك أنا كان يتميز في مركز الدفاع. فمسيرته في أحد المباريات النهائية، مباراة نهائي المسابقات النهائية في التواهي، كانت ما بين فريق الحيدري وفريق شباب الهنود اللي من القطيع. في المباراة، بداية المباراة، شباب الهنود سجلوا الهدف الأول، وبعدين اتمركزوا في خط الدفاع، وحاول فريق الحيدري هنا ماش فايدة، هجوم ما قدر يستوعبها. قبل المباراة بفترة معينة في نظام اللعبة يسمى الركنية، التسديد الركني، الركنية القصيرة أو الركنية الطويلة في نظام المسابقة. فكانت آخر الركنة تحصلوا فريق الحيدري على ركنة قصيرة المدى. لاعب الخط الوسط جرين، وهو لاعب خط وسط انجليزي، قال احنا كلنا حسددنا فشلنا، عبدو علي لازم هو اللي يسدد، خلوا عبدو علي يسدد المرمى. فعلا راح في المركز ده وسدد وسجل هدف تعادل. وبعدين سجلوا فريق الحيدري هدفين،
كان هذا مفاجأة. دائما أنا كنت ألاقي بعض من حضر المباراة هذه ناس دائما يذكر على هذا شخصية كان دائما أقابله بالصدفة وكان حاضر اللعبة. بقول كان دائما يذكرني على هذا، قال لي أحلى هذه هذا كله ما عاد شفنا كرة زي ما هذه. هذه كان الميزة. الثاني كان هو يعني مسجد كحكم رياضي، كان حكم درجة أولى وفي الهوكي وفي كرة القدم في اللعبتين. في اللعبتين وعنده شهادة من الجانب البريطاني. هناك أنا في حتى حصلت مباراة كانت مهمة في بالملعب بين فريقين والحكم ما حضرش، واللي طبعا كان من اصحاب اللي يمزقون ياكل يخزن، يحب يخزن قائد، كان يخزن لما وقت المباراه العصر يخرجه ويروح يلعب ويرجع يكمل. هذه يعني عنده. فكان مره من المرات موجود في مكان المباراه القات في حافظ العيدروس، وحكم مباراه ما قاش، ومباراه في الملعب الناس مش يعني منتظرين الحكم والحكم ما قاش. كان موجود في ذاك الوقت مسؤول عن الرياضه هيثم بوتين اللي استوى لي فيما بعد. صاحبته انا قال لي فين ابوك؟ قلت له ابي رحت معه لما هناك وكل الوالد قال قام الوالد وقع ولبس لباس الحكام ونزل وحكم المباراه. بس هذه كان يجد حتى الله يذكره بالخير محمد العقمان شكره في صحيفه فتح الجزيره، قال له انت انقذت اللعبه وقدمت مباراه من احسن مباراه. كان يعني الرياضه تهدف الاهتمام بصرف النظر عن الاشياء الاخرى من هنا او هنا، حب الرياضه بشكل عام. يعني هناك قصه طبعا وردت بان الحكومه البريطانيه حركت طائره عسكريه خصيصا لنقل الوالد لحضور احد المباريات. حدثنا عن هذه القصه. الوالد كان في بيحان. في بيحان لانه كان يشتغل وزاره الزراعه فينزل مع المدير. هذا في عام؟ ما قبل الخمسينات. لانه كان جاء فريق باكستاني او لا قوي جدا، لان بعد الحرب كانت الاساطير تجي الهنديه والباكستانيه كلها وتجي تلعب مع فريق الحيدري بس، لانه كان الفريق الحيدري مميز باللعبه هذه. فريق الحيدري اللي هو كان الحيدري اللي كان الوالد هو يعني قائد الفريق. فقال اسطول يلعب مع منتخب العدن. الوالد كان يعتبر راجل الدفاع الاول. فالانجليز واللي يلعبوا ذول اتصلوا مع السلطات انه لازم عبد علي يحضر هالمباراه. يعني ولا يقول من حلال. الانجليز اللي طلبوا. اللاعبين الانجليز اللاعبين. وفعلا علي نقل بالطائره الى عدن وقع قبل المباراه بفتره ولعبوا المباراه. ما اعتقد يعني في التواهي والله بلعب كريتر في صور عسكريه كثير منه. المهم الفريق المحلي المعدني كسب المباراه بهدف واحد.
أستاذ محمد، الجمعية الرياضية العدنية لعبت دور كبير جدا في يعني تطوير الحركة الرياضية والنشاط الرياضي في مدينة عدن. أيضا كان لها فضل في أن تكون عدن عضو في اتحاد الفيفا. هذا كان يعني الجمعية الرياضية العدنية في الفترة اللي تولى إدارتها عناصر عدنيين كاملة معينين ومنتخبين. هذا لعبوا دور في يعني أعطى الصورة عن عدن الخارج، نقلوها بدعوة فرق أجنبية لتزور عدن. وبعد باختصار دعت فريق النادي الإسماعيلي المورد السوداني في يناير 63 لعب مباراة كرة قدم مع منتخب عدن. ثم في سبتمبر نفس السنة جاء نادي الإسماعيلي المصري ومع لاعب الرضا وشحتة المشهورين، ولعب مباراة قدم مع عدن، ولعب في كم مباراة. بعد كده هذه يعني وجهت دعوة طبعا لنادي الأهلي المصري، نادي الزمالك، نادي الهلال، وقبلوا الدعوة، لكن كانت طلباتهم كبيرة فاعتذرت الجمعية عن استدعاء عام لأنه إمكانيتها ما تسعش. الملعب هو وسع 5000 والداخل والحكومة ما ليش، فاعتذروا. لكن بعد كده بدأوا شاركوا سافروا إلى الإسماعيلية بنا دعوة من نادي الإسماعيلي رد لزيارته في 64، ولعبوا في الإسماعيلية ولعبوا في مصر ضد فريق الطيران، وشارك معهم في ضد فريق الطيران اللاعب اليمني علي محسن اللي كان يلعب نادي الزمالك. لعب هذه المباراة معهم في مع منتخب عدن، وكان قائد فريق لهم تكريما وقبوله ضد فريق الطيران في مصر. خسر المباراة لكن هو كان شارك مع منتخب عدن. وبعدين راحوا إلى المحافظات الأخرى، لعبوا في الفيوم ولعبوا في محافظة أخرى، وآخر محافظة كان زاروها أسوان. في 66 والدي كان في مهمة رسمية هناك في جنيف، حضر إلى مكتب الفيفا في جنيف وقدم طلب بانضمام عدن إليها. إلى في نص في قانون الفيفا يقول إنه أي هيئات رياضية موجودة في أي دولة كانت مستعمرة أو غير مستعمرة معترف بها وتمارس النشاط هذه من حق من ينضم إلى الفيفا. في هذا البند تقدم بطلب إلى الفيفا إنه وافقوا له مبدئيا على الطلب وسلم الفلوس الرسوم حقا، سلمها من جيبه الخاص في ذاك الوقت، يعني مشان بس تبته. وبعدين أرسل لهم رسالة فطلع كتيب لا عدن أول هذا الاسم الفريق من رئيس سكرتير وظائف الزي الفريق لون الزي في عضو في جمعية في 66. وهذا كله نشاط كان فين في إطار الفترة اللي كانت فيها القيادة العربية. أستاذ محمد عبدو علي، دعنا ننتقل إلى جانب آخر لنسترجع معا ذكريات الطفولة، القطيع وكريتر على وجه التحديد. ماذا تحمل ذاكرة الأستاذ محمد عبدو علي من تفاصيل وأحداث عن المكان؟ يعني في القطيع كان في شوف منطقة اسمها المرسابة معروفة محل اسمها نفس لن يتغير حتى اليوم. وفي القطيع كانت تواجد زرايب البقر قبل مسجد علوي، وأن زرايب البقر كانت مملوكة لجهات مختلفة، صومال، عرب، هنود، ويبيعوا الألبان على المقاهي لأنه كان الشاهي في ذاك العام على لبن البقر، على لبن الماء، على لبن البقر ماشي البودرة والحاجة دي. وبعد طبعا يبيعوا الألبان على العائلات الأسر مشان أولادهم الصغار وغيره وغيره. وكان في القطيع زمان كما يقال في آخر الشارع ده اللي أنا ولدت فيه مكان السينما الصامتة. بدأ السينما الصامتة تعرض أفلام صامتة في الثلاثينات في القطيع، والسينما الصامتة تعرض أفلام في قدام مقهى زكو، مقهى الغبري اللي هو مقهى الغبري كانت هناك في برضه سينما صامتة. الجانب الآخر يعني أنا حياتي كله كانت مركزت في شارع الملك سليمان، لأنه انتقلنا من القطيع إلى الملك سليمان من في الأربعينات. ما بعد البيت أنا يعني في الزقاق هما فوق كان بيت الشيخ محمد عبد الله المحابش قديم، وما بعده كله كان محجوز للهندوك واليهود إلى آخر الشارع، إلى سوق الزعفران، إلى لا يعني بالطول أنا قصدي بالطول إلى قدام مدرسة اليهود سابقا. هذه كانت كلها مدرسة اليهود. فين كانت موجودة سابقا؟ مكتبها
ها المكتبة الوطنية. لأنه شوف يعني لما نيجي نتكلم عن اليهود وهذا الجاليات والبنود بنتكلم في كان مواقعهم. طيب بما أنك تطرقت لليهود ومواقعهم في كريتر، أيضا القطيع ذكرت بأنها كانت مركز للهنود وقتها. حدثنا عن تواجد الجاليات الأخرى في عدن، وكيف كان توزيعها على حواري المدينة. الجالية اليهودية سكنت شارع الملك سليمان والشارع المدعي إلى ما قبل شارع الزعفران، في البيوت اللي أمام المتحف المدرسة الابتدائية هذه المتحف الحربي، واللي مدرسة إلى منتصف الشارع، إلى منتصف الشارع اللي بعدها. الهندوك أبدأوا من منتصف الشارع إلى الآخر كانوا كلهم هندوك. يعني قسموا ما بينهم السكن. وبعدين المنطقة هذه الجولة اللي تبدأ، يعني شوف وانت عند إدارة المرور لما تيجي وتدخل شارع الملك سليمان مثلا، فيها الدورة من هنا من شارع محمد علي لقمان إلى شارع الملك سليمان، دائرية هذه اللي أمامه الآن التأمين اللي الضرائب، لا اللي أمام شركة التأمين الآن الدكاكين والسوداءات وغيره وغيره، اللي قدام إدارة التأمين وجنب وقدام باب الضرائب. هذه كله كانت منطقة أرضية دورية كلها مجمع سوق يهودي. في كل اللي يبدأ من عند المثلث حاليا حد ما في الجولة وصولا إلى شارع الملك سليمان، إلى منتصف شارع الملك سليمان، إلى عند المقاهي. شفت المقاهي اللي في الملك سليمان اللي عند زغط المترجمين، هذاك المقاهي دي بتبدأ المقامي إلى وراء. هذه كان مجمع لليهود. يعني يبيعوا الخردوات، ملابس، حذاء، أشياء كثيرة. هذه كانت نشاطهم. طب نشاط الجاليات التجاري يعني كان مقسم مثل ما فهمت منك أن اليهود بيشتغلوا في مجالات معينة، الهندوك أيضا بيشتغلوا في مجالات معينة. لا اشتركوا بصياغة الذهب والفضة. طبعا الهنود اشتغلوا امتازوا بصياغة الذهب، احتكروها كلها وحصلوا إلى حتى لهم أماكن كان في شارع الشريف، في الآن شوف دكاكين مش عارف على الذهب وحاجة وصلوا إلى هنا. واحتلوا البز كله، سوق البز كله هندوك، كله هندوك. اليهود كان تجار بالساعات، تجار في الساعات، وكان كمان تجار بنوا مصنع السجاير، كان يرى بالسجاير أبو مقص. فين موقعه؟ موقعه برضه في شارع الملك سليمان، في هكذا في داخل المقهى هكذا يؤدي إلى شارع اسبلاني جانبي. إلى شارع يؤدي إلى شارع أين؟ شارع محمد علي لقمان. محمد علي. وفي الآن هذه شركات العطور اسمه الرحاب. هذا المقهى كان هناك في مصنع السجاير تابع لليهود، وكان يعرف بسجاير أبو مقص. اليهود طبعا تاجروا كان يعني أشغال مهنية أخرى كما أقول لك، هي اللي كانوا يصنعوا الشبابيك النوافذ. طبعا في الوقت المرأة ما تتفرج إلا بالشباك، فكانوا يصنعوا الشبابيك هذه من الخيزران ويركبوها في بيوت الناس. استغلوا اليهود كمان في عملية تنجيد الفرشان بالقطن أو بالريف من الشغالة من الأخرى، يعني العامة أنا قصدي اللي كانوا بواعين ملابس جوالين. يعني بهذا كانوا يقوموا العصر لهم مأكولات، كانوا يستفقوا جماعة من اليهود حريم ورجال يبيعوا مأكولات يعني شعبي هذه البقرة، سمبوسة، عيش يسمونه خفيش الدقرة. يعني إذا أنهم كانوا يعني بناتهم يشتغلوا في خياطة الصوف، الكرامة الصوف من عن طريق النسيج النص. هذا جزء من النشاط حقهم. هذه يعني. وفي التواهي كان معهم مارينا هوتيل تابع لليهود حقهم مشهورين. طب ماذا عن الجاليات الأخرى، الفرس والكثير من الجاليات اللي سكنت عدن وقتها؟ هل كان لهم نشاطات تجارية؟ هل أيضا كان لهم أحياء خاصة؟ اليونانيين قلت لك أنا اليونانيين أيضا اليونانيين كانت جالية لهم رسالات تصدير. يعني كان لهم الشارع اللي أنا ساكن فيه تحت كان لهم مستودعات يستوردوا
اللبان والصمغ وغيره وغيره، ويجيبوا والبن. والبن. ده. وكانوا يجيبوا صوماليات بنات هنود من القطيع هم اللي يصفوا العمليات. اللي ايش؟ قوم تصفية المحيط. مهم. طبعا بالتنسيف. تنسيف. ينخلوا. ينقلوا صوماليات وبنات من الهنود، وقلت كانوا هم اللي يقوموا بهذه العملية من هنود القطيع. مهم. كانت البخاخير حقهم في شارع الملك سليمان. كان الملك سليمان في الجانب وجانب ورا. وكان في قدام كان في شركة اسمها بالانجليزي شركة اريبيان، وهي شركة يونانية. شركة يونانية برضه كانت تشتغل بتصدير الجلود وتبيع مواد كهربائية، وبعدين جابت سيارات. مهم. الصومال طبعا احتكروا استيراد الأغنام، مهم. واحتكروا سواقات اللينشات البحرية. كان علي إبراهيم نور هو صومالي من عدني يعتبر، مهم. كان حيحتكر سيارات البحرية لنقل الركاب إلى السفينة، ونقل من السفينة للميناء، ونقل المواد الغذائية للركاب. بما أنك كنت تطرقت للعائلات اليهودية ونشاط هذه العائلات في عدن، كنت أيضا حاضر في فترة تهجير اليهود في 47 عاصمة الأمم المتحدة مهم. قرر إقامة مستوطنة لليهود في فلسطين. مهم. الأمر عمل ضجة في العالم العربي كله، وتأثر هنا الشعب العربي في عدن ضد هذا. وعندما سمعوا القرار، وكان أول إجراء اتخذوه ألغوا مباراة كرة القدم في ديسمبر، أول ديسمبر أعتقد 47، ما بين نادي الاتحاد المحمدي ونادي الحسيني. ألغوا المباراة احتجاجا، وقرروا أنه ثاني يوم يقوموا بمسيرة احتجاجية يقودها من شارع محمد علي العقبال تجمع إلى الميدان، ويلقوا الخطاب وغيره. مهم. النادي هو اللي يقودها. النادي اللي يقود هذه المسيرة. لا قائد الشيخ البيحاني، مهم. شخصيات عدنية، محمد علي العقبال، وعدد كثير من الشخصيات من المجتمع العدني العربي. مهم. بقى المجتمع طبعا الأخوان المسلمين والهنود وغيرهم يعني، والطلاب شاركوا طبعا في هذه المسيرة، وحملوا علم أسود تنكيدا هذا القطاع، على أن عندما يوصلوا إلى شارع الميدان اللي ما فيه فندق الجزيرة وغيره، كان في ذاك الوقت ساحة، تلقوا الكلمات في الخطاب. أول ما مشوا في الطريق وصلوا إلى نهاية الشارع، اليهود طبعا تحصنوا في السقوف بعد ما عرفوا بهذه القصة. طبعا في علاقات تربطهم بالسود، اليهود داخل ويهود خارج. مهم. كلهم تعلقوا السقوف، واستعدوا بتعبئات الحجارة وقوارير الزجاج من بها رمل فوق السقوف كلهم، وبعضهم كان مسلح. عندما مشت المسيرة هذه وعادي تمشي في الطريق والشرطة تحميهم عادي، يعني مش أي حاجة، كان عادي ولا هدوء بهدوء. رموا اليهود من السقف هذا السقوف بزجاجات، أصابت محمد خالد قائد العسكري الشرطة العسكري يعني منهم، مهم. وطلع بعدين لهناك وشاف عن اليهود معهم قوارير ووقفهم. الجماعة الأخوان العرب قالوا خلاص ما نوقف المسيرة حتى لا يحصل اشتباك الحداد، بنعود ونتجمع في قصر الشكر، وبعد اتخاذ قرار جديدة رجعوا وتجمعوا في قصر الشكر، واتفقوا على أنه يجمعوا تبرعات مالية وقدموا عونا للأخوان الفلسطينيين اللي تشردوا. كان هذا القرار أنا وقالوا له ماش فائدة المسيرات. تضاعفت الأمور في شيء، تضاعفت الأمور وبدأت الاحتكاكات بين العرب واليهود. مهم. يعني في الأول بشكل انفرادي ونزعة وطنية. بالأحداث اللي حصلت يعني، ورواها هذا على لسان هيكل بوتم، كان نائب الوالي، قال إن اليهود اتصلوا تليفونيا ويقولوا نحن معرضين للمذبحة في عدن، تعالوا انقذوا نحن. ذكر قال أنا جيت من عدن قبل ما استلم التليفون، وزعنا شهادات على طلبة المدرسة ولا في أي حاجة. كيف قاعد العملية ذاك؟ الوالد قالوا أنت دبي يروح يشوف الحالة. نزل إلى شرطة عدن اللي كانت موقعه ما في ذا المركب الدائري ده. جولة الفل. شرطة كريتان هناك كان. وقال إنه ما فيش أي حاجة والدنيا هدوء، واليهود كلهم متحفزين في السقوف
بحقهم الزقاقات وحقهم الاشياء، والعرب ما ادوهم شيء. فيما بعد حصل، سمعوا العرب ان واحد عربي قتل اليهود وخارجين من المسجد، فجأة الحالة خلاص حصلت انتهاء. هاجموا بانفعال اليهود، اليهود يرموا بالحجار وهم يحمدون بالحجار، حرقوا البيوت واشعلوا بسيارات البيوت بالنار، واليهود يرموا وهم ويرموا اليهود لبيتهم بالنار. الاشتباكات. الحكومة مشان تحل المسألة اعلنت الحكم العسكري وامرت جيش الليبي ينزل يأمن المكان. حل الجيش الليبي يأمن المكان وانتشر وحدث. الجيش الليبي ما بقاش فترة طويلة. ليش؟ لأن اليهود أطلقوا النار عليه وأصابوا واحد من الجنود الليبي. شفت الجيش الليبي لقى في الشوارع وبدأ يتمركز وغيره. اليهود ما رغبوش يقودهم، أطلقوا النار على واحد من جنود الجيش الليبي ردوا عليهم وقتلوهم واحد منهم. وكان استطلاع قرر نادوا الإنجليز سحبوا الجيش الليبي. قال له أنت بس روح احمي اليهود اللي فيه فين؟ في حاشد في الشيخ عثمان. هذاك الشيخ عثمان كان فيه يهود في حاشد. ونزلت الثورة الأمة طالعة، يعني فقر الوضع زاد أكثر. ما قالش بس اللي في كريتر، في التواهي هاجموا بيوت اليهود. وكان وأنت تروح التواهي في ذاك الزمان يعني الدكة هذه، وبعد ما تخرج من دكة من الجولة حق المعلم وتحتها كان على الجانب الأيمن كل هذا كان رصيف للفحم الحجري. العمال كلهم عرب كانوا، ما قالوش اخذوا الفحم الحجري وهاجموا بيوت اليهود اللي في التواهي وحرقوا بعض منهم وكسروا، ويعني رد فعل. لكن جاءوا الانجليز فيما بعد وفرضوا حظر التجول، وقالوا من يخرج من حظر التجول ممنوع. وكانوا من المضرب حظر التجول يضربوا على الناس يقتلوا. كثير من ابناء عدن من العرب قتلوا بسبب هذا، بسبب انهم خرقوا حظر التجول. يعني ما في داعي كان حظر التجول شلوه واعتقلوه واطلق على الناس. فظل فرض حظر التجول من 3 ديسمبر الى 6 ديسمبر. 3 ديسمبر الى 6 ديسمبر حظر التجول 3 ايام. 3 ايام الى ان هدأت الحاله. بعدين انسحبوا الانجليز وهدأت الحاله سهل. وبعدين الجمعيه مش يقول لك المجتمع العدني رفع رساله الى الوزير الى الوالي يشتكي الاعتداء. قال من اليهود ما قاش من العرب 1 2 3 4. الالتقاء اللي قرر اتخذوه ايش؟ حبسوا عدد من جنود الليبي. قال لهم انتم سرقتم واللي سرقونا انجليز، لانه حبس قبل من بيسرق. شفت عسكر في كل مكان في العالم مش نزهه. حبسوا عدد من حكموا عليهم 6 شهور من سنه. شفت وقتل من اليهود حوالي 78 نفر وقتل من العرب حوالي 86 في هذه الاحداث. واصابات وغيره. ورغم كل هذا الوالي كتب رساله الى بريطانيا، الى الحكومه البريطانيه، يطلب يعني تقديم اعانه مشان الاضرار، ولو تقدروا تقدموا لنا 100,000 جنيه استرليني تعويض لما تضرروا منه اليهود. ما تضرروا العرب تضرروا كمان، هذا كلامش. شوف تلك السياسه الاستعماريه. بعد هذه الحاله اليهود بدأوا بالمغادره. شوف شكلت جمعيه يهوديه هذه بالتنسيق مع اليهود، يعني كانوا يسمحوا لهم يروحوا فلسطين ويرجعوا بعد المراكب اللي الانجليز سامحين لهم والعادي عليهم. فرجعوا وكانوا يشكلوا جمعيه لترحيل اليهود. من يشتي ترحل خارج اوروبا، من يشتي يروح على اسرائيل يرحلوا، وبعدين يحملوا التجمع. ايش اللي باقي كان معهم؟ من اللي يرحلوا؟ اليهود، يهود اليمن، يهود المملكة. وكانوا حوالي كما يقول المؤرخين حوالي 7,000 موجودين. بس كانوا عايشين في هدوء وفي نعمة ولا حد يقول منهم، تحت حماية الإمام يحيى ولا حد يقول منهم ولا حد. وذكر هذا الكلام واحد لورد اسمه اللورد بنهافن لما راح هو مرة إسرائيل إلى صنعاء ووقعوا اتفاقيات الصداقة سنة 1934. الاتفاق ما بين معاهدة الصداقة بين بريطانيا والحكومة المتوكلة مع في 34 على سنة لمدة 40 سنة.
مهم. وقال وقفوا لي دعوه رئيس اليهود ازورهم، وتساعدت قال ورحت وقلت انه ولا، قال احنا عايشين بنعيم والامه بيحمين احنا الا حد انه سمحنا لنا ننفذ شرائعنا ونبيع الخبر لنا بيت بيتهم مش اي حاجه. طبعا اليهود في فلسطين يشتري تجمعات مهم. من اي مكان تحت اي مسمى، مهم. فكان في هناك تخطيط انه كيف يروحوا اليميني اللي موجودين في الشمال وفي حبان الشمال. وفي مناطق أخرى. كان تجمعوا اليهود كلهم فين؟ في الاخير اللي في عدن اللي يسافروا كلهم في حاشد حاشد. بعيدا عن الرفاع بحراسه. وبعدين كيف بدوا نسقوا هذه الجمعيه مع احد اخوان الشمال التالين، وذكر الكلام هذا بالتفصيل وبلسانه في حديث معه في جريده من جرائد الخليج العربي، ونقلنا الايام اسمه القريطي، قال بالتنسيق مع الجمعيه نقلنا اليهود بموافقه الامام يحيى، ومن حاشد كان ينقلهم يلي بعضهم طبعا اغنياء او غيرهم راحوا فرنسا واليابان، واللي بعضهم راحوا اسرائيل الغالبيه. مهم. وبعدين حتى كم العمليه هذه سموها بساط الريح. بساط الريح. والقريطي قال والله انا علي اعتبر نفسي خازي بهذه العمليه، لكن الامام يحيى ما اعرف ايش كان له قصد، لانه يمكن كان يفكر انه هذه قد تجيب له مشاكل في المستقبل مهم. خلته له. الجالية الهندية أستاذ محمد أيضا كان لها تواجد كبير جدا، سبق تواجد الاستعمار البريطاني. تطرقت للتواجد الهندي في فترة ما قبل الاستعمار البريطاني، واستمر هذا التواجد أو هذا الحضور الهندي في ازدياد حتى يومك هذا. حدثنا عن الجالية الهندية في الفترة في الفترة التي عشتها على الأقل. الجالية الهندية توسعت، سيطروا على كل شيء. في الشركات البث كل أغلبية المسؤولين شركة بث للهندوك، وشركة بث شركة كبيرة وتقوم يعني بحاجات كثير جدا، من الجلود، من كان السيارات، من الميكانيك السيارات، من بيع قطع السيارات في الشارع المعلى هذا الطريق وانت رايح هنا، من بيع سيارات منها شلون المواد الغذائية كانوا يسوقوا على طول رصيف المعلى. وبعدين كان معهم كما قلت لك شارع بس كان في معهم دكاكين صياغة الذهب عدة، وكانوا معهم شكاكين بيع الحلويات هذا اللدو والاشياء هذه اللي موجوده دون اخواننا العرب تعلموها منهم، كانوا يشتغلوا عندهم. وفي معهم كان سينما خاصه فيهم، سينما برافين، مدرسه خاصه، ونادي التلا كان حقهم يعني المبنى. نادي التلا المبنى قصدك انه كان حقهم؟ نادي التلا كان قبل هندوك. امير اسمه امير البرت امير الريحاني مؤلف لبناني كتب له كتاب اسمه ملوك العرب، زار عندنا سنة 1925 ويقول الناس انه 20، يعني لما شاف عدن بكى تقرا كلامه قال مش هذه عدن اللي كانت مشهورة، مش هذه عدن اللي كلام عنه لاروك الفرنسي واشاد فيها واشاد بمبانيها وغيرها، عدن اصبحت فيها الطمطمة الأجنبية، ما فيش تسمع لسان البينيان، اللسان اليهودي، اللسان الأجنبي والعربي مش موجود. يعني غزو من تأثير الأجنبي، قال الأجنبي كانت سيطرة عدن هذا في 25. شوف قبل كده شوف جاكوب هذا المؤرخ الإنجليزي ذكر قال عدن تحولت إلى مدينة هندية، الإعلانات كلها باللغة الهندية الجزرتية، المدرسين كلهم هنود، يعني اللغة العربية ما تدرس داخل المدارس، تاريخ العرب ممنوع تدريسه، الموظفين أيضا هنود والموظفين كلهم يعني ذكر قال وكأن احنا يعني نحن نعيش في الهند. كان معهم حقهم المدفن في حقات، محرقة في حقات، لما يموت الميت عندهم يحرقوا في حقات. فين في حقات؟ فين؟ سينما بلقيس، وتمشي لما آخر عند الجبل، حافة الجبل هناك كان ذاك كله جزئين، هم كان معهم محرقة هناك في آخر مكان، وما قبل الساحة ذيك كان مقبرة للمسلمين، لمن؟ للعرب المسلمين اللي ما همش عندهم جنسية عدنية، ما همش عدنيين، يعني إذا كان إخوان المتكلين كان بيعاني كان أي مكان يدفن هنا إسلامية، لكن لهم عندهم مخلقة عدنية لازم بالأيدروس. والمعركة حقهم كانت هنا،
فكانوا يخرجوهم بلباسهم الزينة، كما تعرف الطريقة هذه حقهم، البنجابي وحاملين الميت معهم حقهم التراريم، ويحرقوه وبعدين يحرقوه ينزلوا يسبحوا في الحقات وكملوا، ويقتلوا بالنار جوز الهند، بس هذا نوع من الزكاة، ويشيلوا ما تبقى من حق الرماد ورموه في البحر. وبعدين يروحوا يسبحوا في حقات. خلاص انتهى. بعكس الفرس كانوا يشيلوا الميت حقهم والى المهلكه اللي فوق، بعد ما يدهنوه بالقطيب ومش عارف ايش، يمدوا على اسلاك حديديه للعقبان تيجي تاكله، الى حد انه انتخبوا رئيس الجمعيه الهنديه غوشي المحامي عضو في المجلس التشريعي في عام 59. من انتخبوا الرعاية لهم، الرعاية الهنود. إيه. لأنهم كانوا مثل ما ذكرت يمثلوا 40% من سكان المدينة. وانتخبوا سلول من أصل صومالي في الصومال المعلة. برضه ممثل عن الصومال في المجلس التشريعي. من 12 و10 باقيين من أبناء عدن الشيخ معلة والتواوي. أستاذ محمد، عندما نتحدث عن ذكريات الطفولة ثم ننتقل إلى مرحلة الشباب، بالتأكيد ترتبط ذاكرة الشاب محمد عبدو علي بالكثير أيضا من النشاطات الثقافية اللي كانت موجودة في تلك الفترة، السينما، المسرح، الرحلات أيضا السياحية والثقافية اللي كانت موجودة وقتها إلى الصهاريج، إلى أماكن أخرى. حدثنا عن تلك الفترة. بالنسبة للسينما كانت طبعا بعد هاي السنوات بدأت سينما هريكان في ملك مستر حمود في والسينما هذه بلاغ قلت لك خاصة كانت بالهندوك، هي في قدام مكتب البريد اللي وانت شارع في شارع الملك أروى، خاصة بهم الأفلام طبعا كانت هندية والسينما أهلية. بعدين في الستينات بنى السينما بلقيس ملا مرزا، سينما بالحقيقة راقية ونموذجية، وكانت تعرض 3 أفلام الصباح، الجمعة بالصباح للأطفال، أفلام كرتون أو أفلام كوميدية وغيرها، والظهر العصر فيلم والمساء فيلم. قبل في خارج عدن في خرمكسر سينما شيناز كانت اسمها ريجال، كان اسمها سينما ريجال، صاحبي برضه هندي قديم يعني اسمه القديم. وهذه كان مشان يروح على السينما لابد تقطع التذكرة فين؟ في مكتب التابع للسينما في محل الكريمي اللي موجود في طرف الشارع في كريتر. كان هناك حقه مكان، هناك أخذت تذاكر، وهناك كان في سيارة مش باص، لوري على جنب يروحوا في مكان مشان تنقل المشاهدين إلى السينما وترجعهم. سينما شيناز وسينما بريقة في عدن، في البريقة مكشوفة كان رواد إنجليز أغلبهم. بعدين مستر حمود عمل السينما في التواهي، وعمل له السينما في الشيخ عثمان في اللي في قوة الغزل والنسيج حاليا. سينما، وما في كم سينما ثاني جنبي مش عارف انه موجوده هنا، مش عارف، تابع لعبد القادر بن عبد القادر واحد من 27. طيب بالنسبة للسينمات وقتها هل كانت صامتة أم ناطقة؟ في عدن كل السينمات التي ذكرت كلها ناطقة، كل السينمات هريكان مع بعض، الانشاءات بعد هريكان سينمات ناطقة. يعني أول سينما هريكان بدأت بالأفلام الناطقة. هريكان بعد الأهلية، بعد البرافين الهندية، ثم بلقيس وريجال، دي كل سينما ناطقة تعرض أغلب الأفلام. بل امتازت شيناز أنها تعرض، كانت أفلام لما تعرض في الدول العربية قبل. راقية، السينما كانت راقية بالذات شيناز بالأفلام الغربية، كانت السينما راقية تعرض أفلام لم تعرض تسبق عرضها في دول أخرى. على ذكر العروض الأولى لبعض الأفلام الأجنبية وحتى العربية، رافق هذه العروض رافقتها طبعا زيارات لعدد كبير من الفنانين المعروفين وقتها. زاروا عدن من الفنانين. زاروا أول من زار في 56 في 13 فريد الأطرش. في 13 وقام الحفلة حقه في الملعب لمدة 10 أيام في فبراير، أعتقد في فبراير 56. وقام اللي قال الدعوة هو بيومي واسمه حسين وحسن خدامقش.
يعني الأغنياء. كان الدخول بتذاكر. تذاكر مهم. كراسي مصفوفة، تذاكر طبعا حسب الدرجات، يعني قدام بساط مهم. والنساء وراها قليل، بس على النساء مش كثير كان محجبات. مهم. فأنت أول واحد، بعدين جاء بعده أعتقد يعني مش بالترتيب، جاء مهرم فؤاد، جاء مهر عطار، جاء كان شكوكو، جاء حتى أحمد فؤاد نجم الشاعر مهم. مع محمد إمام واسمه احتفلوا به بنادي التلال مهم. سابقا. يمكن مع فرقة سكت ترى حلمي من الجست في هذاك الوقت. والهنود جاء عندهم هذا اسمه شيخ مختار، الممثل الهندي شيخ مهم. مختار، كان مثل ابطال فتوه مهم. زار عدن. غاندي مر سنه 1931 في طريقه الى بريطانيا يطالب استقلال الهند، نزلوا ضيف في احد البساتين المملوكه للهنود في الشيخ الدويل، مهم. في عمول الخيمه كما يقول على ما قرات انا في فتره الجزيره. والقى كلمه بالحقيقه، الكلمه القى فيها اشياء فيها بالنبي صلى الله عليه وسلم، اعتبر من القاده الكبار، واشار بعمر بن الخطاب، مهم. وشكر واشار انا شكر. وطبعا في كتاب اعلام الفرس انه كيف تبيعوا خمر في بلد اسلاميه، لا تبيعوا خمر في بلد اسلاميه. وغاندي قال هذا الكلام. غاندي ايوه، وهذا لازم تتعاملوا كلكم مع اخوانكم العرب المسلمين اللي يعانوا كمان بنفس الشيء من الاستعمار. الاستاذ محمد لقمان هو اللي قام بالترجمه. مهم. جارية أخيرة كانت الملكة بريطانيا في 54 مهم. بعد التتويج في خطبة أبوها، كان جلست يومين فقط، وعملوا الاستقبال في الملعب، يعني سووا مدرجات خشبية، وكل الملعب كانت طلبة مدارس، يعني طلبة كلية عدن والثانويات وغيره مهم. وغيره، وأعطوا احنا الأعلام. حضرت هذا حدث في الاستقبال. 54، بس عملت لفة عدار، وهذا كذا بالطياب السيارة وتحيي الناس، كذا الناس حيجوا بالأعلام. وقبل كذا كان في فرقة عسكرية تقوم بالعزم. بالعزف مارشات عسكرية وغادرت. وآخر حاجة عملت افتتاحات مستشفى الجمهورية في عام 54 اللي افتتح في 58. كان موجود مستشفى الأهلي في قدام سوق الصيد ولا مستشفى على التبة عالية. شوف بدأوا لنا أول مرة تطوع أهلي في القرن التاسع عشر، وبعد 1920 الحكومة الهندية قررت تتبعه، وكان ينقلوه إلى مدرسة الاستطاعة لطفي أمان، لكن اللجنة رفضت، اللي هي قالت مش مناسب أين موقعه. فالحكومة الهندية طبعا البريطانية بعد 1920 قررت إنه تغطي بناء المستشفى، أضافوا كم براقات وأشعة في نفس المكان اللي هو حاليا شرطة كريتا. أيوة يعني وسعوه. مهم. اليهود عملوا لهم قناع خاص لقتل الأمراض اليهود، بناه ابن ابن مناحم ميسا ابن منين في نفس المكان. ايوه مشروع براق. بعده في كم سنه يمكن محمد عبد القوي مكاوي، وهو كان عضو في المجلس التشريعي المؤقت، سوى براقات لابناء العرب في عدن في نفس المكان. ايوه. ترقد العائلات وترقد. مهم. وكان المستشفى طبعا يستقبل كل الامراض بصرف النظر من فيه، خارجيين من عدن او من الخارج. وكان يعتبر طبعا من الارياف ما فيش مستشفيات في ذاك الا في لاحق كان في مستشفى بسيط. المستشفى الملكي كان تطور اكثر، مهم. يعني فيه تخصصات كثيره، مرضى العيون. يعني الأهلية كانت هي الأولى اللي في كريتا. بعدين يعني ما كانش في مراكز جنبها، مراكز صحية أخرى؟ لا في بعدين، لا قبل الملكة. قبل كان في مستوصف في القطيع التابع يسموه مستوصف ادوارد السابع. مهم. قدام شوف البنايه باقيه الان قدام ملعب التنس، بعدين تحولت الى سكن. وهذا كانت تديره جمعيه محليه مكونه من ابناء عدن العرب والهنود واليهود، لانه كان تعالج كل الطائفات. مهم. علاج مجاني من الساعه 8 الصباح الى 10، ومن 4 الى 5، من 10 الى 12 كان يروح التواهي. الدكتور هو كان فارسي بيتا، يروح التواهي عند مكان التابع للقهوجي يعرض مرضى التواهي. مهم. وكان هذا يتصرف عليه جمعيه مكونه
قال لي هنديه واليهوديه والعربيه الفارسية. الكل يعني بالمجتمع. في التوهي كان في مستشفى برضه فوق في التل. بعدين هذا المستشفى تحول الى فحوص. اللي هو نفسه باصهب؟ لا قبل باصهب. قبل باصهب. باصهب كانت تعمل انجليزي. مهم. هذا مستشفى كان بتستخدم حتى لعمليه يعني باصهب كان موجود قبلها؟ مستشفى انجليزي. مهم. القوات الانجليزيه عسكري. عسكريه. مهم. بس هذا كان مستشفى للاهالي، وكمان استخدام حتى التلقيحات ضد السبع ضد القدري، انت عارف، حتى مش اللي يسافر يكون وراه. بالضبط. هذا المستشفى. طيب يعني استاذ محمد عبد علي، طبعا ذاكره وطنيه تزخر بالكثير من التفاصيل. استطعت خلال هذه المده ان تكتب او تعكس كل ما يختزله او ما تختزله ذاكرتك في مجموعه من الابحاث والكتب. كان اول هذه الابحاث التي صدرت مؤخرا كتاب الجمعيه الرياضيه العدنيه. هناك ايضا كتب واصدارات اخرى ربما حاليا انت تشرع في كتابتها وقد انتهيت من كتابتها. الحقيقه انتهيت من الكتاب، تعلق بالجانب المالي والرقابي، محتفظ به مؤقتا الى الان والاعلان عنه. واشرع الان في كتاب سويته طبعا عادا كريتا، تكلم فيه يعني ما قلته الان جزء بسيط معناه ما مي في الكتاب. بدأ طبعا أجزاء منه يعني تتطرق بالتفصيل بالوثائق بالصور، حاجة كثيرة جدا. إن شاء الله، ونتمنى أن ترى الكتب اللي هي حاليا قيد النشر أو قيد الطباعة أن ترى النور بأسرع وقت ممكن، وأن يمدك الله طبعا بطول الصحة والعافية، ونستمتع بالكثير من التفاصيل التي تختزلها ذاكرة الأستاذ محمد عبد علي. أنا طبعا أشكرك جزيل الشكر على تواجدك معنا، وكنا نتمنى أن يطول الوقت أكثر فأكثر حتى نتحدث عن تفاصيل. إذا كانت أوقات ظروف ومناسبات أن نلتقي ونقول نضيف المزيد إن شاء الله. إذا كان، وأنا أشكركم وأقدر جهودكم اللي تعملوا بها والتدوينات، لأن أنتم اللي تعملوا به هو عمله وثائقي في العالم كله يتركوه، لأن يوجد أي مكان يعني تشوف كله ممتع يعني هو تاريخ تاريخ. وسنسعى طبعا في هذا البرنامج أن تكون أيضا الصورة حاضرة حتى يعني تكتمل التفاصيل للمشاهدين. أنت يعني ما قصرت من الناحية يعني الكتابية، كان لك بحوث وأبحاث كثيرة في جانب التوثيق، وإن شاء الله الصورة تغطي. إن شاء الله تكون صورة يعني عدت ما ترموا إليه إن شاء الله بإذن الله. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا.